الاستاذ باسل ازهر الممثل، ويعني عايز يسلم عليك. ازيك يا كابتن علي؟ مساء الفل، اخبارك ايه؟ صباح الفل يا كوتش، اخبارك ايه؟ كله تمام انا بس كنت محتاج اسمع النبره عشان اتاكد، بس عشان الرهان ده اصله على كتير. لا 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 انا هو. انا الدكتور محمد وفائي، استشاري العلاج الطبيعي واستشاري العلاج الطبيعي لفريق كرة القدم بالنادي الاهلي. طيب دلوقتي زي ما انتوا عارفين احنا بقالنا في البودكاست ده بنعمله اكتر من سنه، فالحقيقه اسمنا كبر وبقيت الناس نوعا ما تعرفنا، فابتدينا نستغل الموقف ده في ان احنا ناخد حاجات ببلاش. بمعنى ان انا صحيت النهارده الصبح لقيت كريم بيقول لي الحقني يا باسل انا كتفي وجعني بقالي 6 شهور مش عارف اعمل ايه. أوي قلت له طب والله. يا حبيبي روح علاج طبيعي، اعمل علاج طبيعي. قال لي معيش فلوس. قلت له خلاص هجيب لك احسن دكتور علاج طبيعي واستشاري علاج طبيعي في مصر في الحلقه. قال يعني ايه ضيف، عشان ايه يقعد بقى اسئله ويعالج ايه، يتعالج ببلاش. انت اخويا. لا والله يا ابني انت حبيبي يا ابني. دكتور محمد وفائي منورنا ومنور النادي الاهلي ومنور يعني مصر ربنا كلياتها. يخليك. ايه انتوا بقى الاخبار؟ دلوقتي جايبيني عشان خاطر الراجل الطيب. بص بصراحه انا يعني انا عايز اقول لكم بجد احنا ما كناش عارفين نبتدي الحلقه، لان كل ما اجي اقول يلا ونبقى اصل كتفي اصل ركبي اصل والله تيت. تعبان يا جماعه، أصل- تعبان. مش معقول. رياضي قديم، أنا- فبس العجز نبتدي العجز. الحلقه واسال في الحلقه لا وكل وخلي شوية الاسئله. طب احقن، طب اعمل ثانية. طب انت عامل اشاعه، طب انت عامل اي حاجه؟ مفيش. كان اول سؤال انت عامل ام ار اي؟ ايه؟ ازيك يا دكتور؟ الحمد لله تمام. عامل ايه؟ كله كويس. اللي ما يعرفكش طبعا يعني نحب نقول للي ما يعرفكش اللي هو غالبا ناس قليله جدا ان هو الدكتور بتاع النادي الاهلي. فهو يا جماعه سبب من اسباب نجاح النادي الاهلي وكل لا. الاجوان اللي بتيجي دي. لا، لا، لحظه لا، لحظه يا لا. دكتور، ما هو النادي الحقيقه الاهلي هو اللي سبب في نجاح اي حد. الله ايوه الله جابك. دي صراحه. المرتب شكله لا. كبير. الاهلي مؤسسه. النادي الاهلي اي حد يشتغل فيه اسمه بيعلى لوحده. طب يا دكتور خلينا نتكلم لوجيك. لوجيك. لو انا المهاجم بتاع النادي الاهلي اوكي وركبتي فيها مشكله اوكي وجه دكتور معرفش يعالجها، تمام مش هعرف العب، صح. مش هجيب اجوان، ماشي ماشي الاهلي مش هيكسب. ماشي. لكن لما يجي دكتور سنة فز، 30 بس في ممكن نجيب 30 لعيب، بس لو جبنا دكتور فز وجينا للمهاجم ده وعالجنا له ركبه، بس كله بتوفيق ربنا برضه. كله بتوفيق ونعمه بالله ونعمه بالله. انا قلت اصيد بس الموضوع. لكن النادي الاهلي صراحه يعني حلم من احلام الطفوله. يعني انت الواحد يعني انت لو جيت قلت لي مثلا اقول لك على حاجه كده مهمه قوي في العلاج الطبيعي. مش يعني زمان لما انا دخلت الجامعه سنه 2000 كنت تسالني يعني ايه كليه علاج طبيعي دي، يعني والدتي سالتني قالت لي يا ابني هي كليه علاج طبيعي دي بتطلع ايه؟ قلت لها عادي بشوف الماتشات وكده، ممكن في يوم من الايام ابقى دكتور النادي الاهلي. بجد والله قلت لها كده. والله من 23 سنه. يا نهار ابيض. بجد بجد بجد. ممكن ابقى دكتور النادي الاهلي. قلت له هو العلاج الطبيعي بيشتغلوا في الملاعب وكده، ممكن ابقى في يوم من الايام دكتور النادي الاهلي. وفعلا سبحان الله يعني حاجه حلمت بيها شويه وربنا اداها لي يعني. فالواحد لازم بقى يطور من نفسه عشان الحلم اللي كان يبقى فيه، عشان يستحق المكان اللي الواحد يشتغل فيه. وما كنتش عمرك بتحلم تبقى لعيب؟ لا انا اصلا مش، انا اتعلمت رياضه قريب يعني. من العلاج الطبيعي اللي هو الحاجات. يعني مثلا انا كنت تخين قوي، كنت مليان، كنت بلعب رياضه لغايه ثالثه ثانوي. بعد كده اتجهت للمذاكره جامد، فبقيت 150 كيلو اوت اوف انت؟ نوير. وبعد كده سنه برافو. ايه ده ازاي؟ 2011 بعد الثوره وكده قررت اخس. يا جماعه بالنسبه للناس اللي بتسمعنا، يعني هو الراجل دلوقتي سلماوي يعني. سمباتيك خالص. خسيت 55 كيلو. قلت ما ينفعش يبقى دكتور مهم ويبقى تخين وشكله. وفي النادي في الاهلي النادي الاهلي لا انا الرياضة. او حتى علاج طبيعي، ما برضه ما يعني ينفعش ايه دكتور علاج طبيعي يبقى تخين. بالظبط. وتقريبا عامل دايت 3/4 حياتي. ببوظ طب تحب نطلب لك حاجه كنافه بالقشطه؟ ببوظ يوم الجمعه بس فاتجهت ان انا بقى اتعلمت بقى ان انا العب بقى رياضه. لما بدات كنت بشتغل في جيم زمان، كنت تدرجت بقى في الوظيفه في العلاج الطبيعي ده. يعني مثلا اول مرتب خدته 150 جنيه في الشهر،
سنه ده 2005. بعزقه ده. لا لا، بعزقه. أوف. انا كنت عايز اقول لك يعني الجماعه اللي كنت بشتغل معاهم كانوا بيعملوا لنا جمعيه بدفع 100 جنيه واخد 50 جنيه. والله كان بجد. ايه الشغلانه اللي بقى في دي؟ كنت بشتغل في عياده 3 ايام في الاسبوع. دي كان عند عميد الكليه بتاعتنا، يعني هو كان بيختار 2، اختار الاول على الدفعه واختارني انا. فقلت له حضرتك اخترتني ليه؟ قال لي يعني حاسس ان انت ممكن تبقى حاجه يعني وتحرك كده وبتعرف تتكلم. فقال لي طيب تمام تعالى. كنت بشتغل في عياده تانية عند دكتور استاذي، يعني هو اللي معلمني كل حاجه في حياتي، دكتور خالد عياد. الراجل ده يعني اول ما رحت اتمرن عنده قال لي انا بتريننج تمام، فقال لي ليك شهر وخلاص. قلت له ماشي اوكي. الشهر خلص، بس انا كنت دكتور لطيف، يعني مثلا اعالجك اصاحبك، اعالجك اصدقاء. فبعد الشهر بتاعي ما خلص، العيانين بتاعتي بدات تسال عليا، هو الدكتور رفاعي فين؟ فهو بدا لما الناس سالت كلمني في التليفون، قال لي وانت ما جيتش ليه؟ قلت له انت مش يوم الخميس قلت لي شكرا انت خلصت؟ راح قال لي لا احنا عايزينك تاني. قال لي بس احنا يعني احنا في فتره يعني لسه، يعني احنا لسه انت لسه تحت التمرين. قلت له يا باشا ادفع فلوس وعلمني، انا ما عنديش مشكله خالص. وفعلا عملت كده وقعدت اشتغلت معاه لغايه ما هو اللي سلمني ازاي بقى رحت المركز الالماني بداله. هو كان جاله عقد كده بقى دكتور في الجامعه في السعوديه، وهو بقى اللي شغلني في اماكنه اللي هو كان ماسكها، بقيت انا اللي بقى ماسكها له. رحت المركز الالماني في المهندسين، اشتغلت فيه شويه وتعرفت على دكتوره المانيه اسمها ايفا، دي دكتوره في فرانكفورت، رأفت بحالي. يعني انا كنت بشتغل لها سواق، يعني هي اول ما تيجي انا اقعد اعلمها، هي اتعلم منها كل حاجه واعمل لها اللي هي عايزاه. هي كان عندها مثلا 60 سنه، وهي كانوا بيجيبوها من بره تيجي تعمل كونسلت، هي بتعمل استشاريات. تمام. فانا بقى كنت بقى اروح اوديها من الاوتيل وارجعها من الاوتيل واوديها من الاوتيل، وقعد كده اكتب لها شويه اسئله كده كتير لغايه ما قالت لي بقول لك ايه، تيجي تعمل عندنا تريننج في فرانكفورت. ما صدقتش نفسي. في ألمانيا؟ في المانيا. الله. قالت لي احنا علينا الاقامه وانت عليك تذاكر الطياره. قلت لها بس زي الفل 100 100. قالت لي هتقعد عندنا في المستشفى. رحت الكلام ده سنه 2012. كنت اول مره في حياتي اسافر بره، سافرت في الهاني مون يعني، بس اول مره اسافر اتعلم يعني. كان ليا بقى حادثه شهيره جدا احكيها. احنا عادي لا عادي براحتك. اول يوم رحت في فرانكفورت اتسرقت. خبط. لا ده اوحش موقف في مع حياتي. ان المانيا ما فيهاش سرقه قوي يعني. لا انا اتسطلت فنسيت المحفظه بتاعتي وانا بجيب برجر. يا دوبك عملت كده، لفيت رجعت تاني ولا لقيتش المحفظه ولا اللي فيها. اوف اوف. والراجل فوق الكاميرا اقول له طب انا نسيتها هنا من دقيقه ونص. هتلاقيه هو اللي خدها ده اصلا. 100%. رحت بقى الاسم ورحت عملت محضر في اسمه بوليتساي بتاعهم ده في المانيا، ولا رجعت باي حاجه. بس انا قعدت بقى يعني الست اول مره اروح لها المانيا اشحت منها طيب ولا اعمل ايه؟ معيش فلوس خالص. انا مشيت مثلا 5 كيلو عشان اروح البيت، معيش فلوس ومش عارف اعمل ايه. واكلم مراتي اقول لها طيب احنا النهارده الخميس، كان يوم الخميس. قالت لي الخميس والجمعه البنوك اجازه والسبت وحد في هناك اجازه. انت انا اتدمرت. بقلب في جيب بنطلون والله العظيم اللي كنت لابسه اليوم اللي قبليه لقيت فيه 100 يورو. عشت بيه ب5 ايام، ساندوتش دونر شاورما الصبح ب5 يورو وبالليل ب5 يورو. ورحت جبت برجر بقى تاني من لا نفس مفيش. الراجل. بس وبعد كده قعدت لغايه ما رجعنا وخلصنا الحمد لله. بس هي دي كانت اول حادثه يعني شهيره دي ليا. كده اهلا المانيا. ده بيصبحوا عليك. وغير كده بقى فانا رحت اقول لهم في المحضر اللي انا عملته ان انا عندي انا الناشونال اي دي بتاعي اللي هو البطاقه، يعني فيها البطاقه والكريدت كاردز. فهم كتبوا الاي دي. فيعني ايه اي دي؟ يعني باسبور. 110 سفريات بعديها كل ما اسافر المانيا الاقي الضابط واقف لي لوحدي وسط الناس وسط الجوازات عشان الختم. خلاص حفظت. اول مره ياخدوني انت مش الباسبور بتاعك كان ضايع انت جاي ازاي؟ قال لهم يا جماعه ده كان الباسبور القديم اللي هو الاي دي يعني الناشونال البطاقه، لكن الباسبور كان موجود. عشان تفهمهم بقى بقيت خلاص بقيت اشوف بقى واحد كل ما اشوفه ابقى واقف في الصف بقى من ورا الاقي واحد ظابط واقف كده راح شاور لي يقول لي ايه يا جون عامل ايه وبتاع. والله العظيم لغايه ما في واحد انا قعدت شرحت له الموضوع راح شال اسمي بقى من على السيستم وبقيت ساعتها بقى بدخل المانيا عادي. ده انت بقيت الماني خالص. لا انا الماني حتى اولادي في المدرسه الالماني أصلاً. يعني انا خلاص من كتر حبي في البلد. This podcast is powered by VU, a mart in an app. معلش رجعني بس كده ايه للنادي الاهلي اوكي عشان احنا فلفصنا من الموضوع ده بسرعه. الدكتور بتاع النادي الاهلي ده شغلته بيبقى ماتشات بس، معسكرات بس، تمارين بس، ولا كل حاجه؟ طيب انا اقول لك ايه الجهاز الطبي في النادي الاهلي. كنت لسه هقول لك الاول هو انتوا اصلا الدكتور ده بيعمل ايه؟ لا احنا جهاز طبي يرأسه طبيب بشري خريج كليه طب بشري بس تخصص عظام.
واحنا 4 دكاتره علاج طبيعي و5 مدلكين ماشي و3 ريهابليتيشن بتوع تاهيل في الجيم. ده الجهاز الطبي. ماشي. كم واحد كده؟ 12 طبيب، 4 فيزيو، 5 3 ريهاب 8 و5 مدلكين، 6 مدلكين، اوكي مع 14. مساج. احنا كده ده الجهاز الطبي. ده كده 14 واحد. ده انتوا اكتر من الفريق 11. احنا فريق انتوا 14. احنا فريق واحد. 30. الفريق ال11 بقى بالباقيين احنا كلهم. فريق 30 لعيب. اوكي. يعني ال 11 اللي بيلعبوا غير والاحتياطي بيبقوا 20 لعيب في السكور، غير الناس اللي ما بتدخلهاش اللي ما بتدخلش. ومالكوش دعوه تحت ال18 بقى والحاجات لا دي لا لا، كلها، انت فريق بس فريق اول وشوف. كل ده الفريق الاول ده بس. فريق أول بس. اوكي. وفي نفس الفرق دي للاصغر؟ لا مش للدرجه. مش للدرجه دي في يعني. بقى الجهاز اللي هو جهاز الناشئين، بيبقى فيه مثلا 4 دكاتره للقطاع الناشئين كله. اوكي. طيب مثلا في دكتور لكل فرقه، وفي مثلا علاج طبيعي 4 للناس كلها، اوكي. وفي مثلا 2 مدلكين عشان مش هتبقى عيل صغير يروح يتدلك. روح يا ابني روح. روح شوف حد يدلكك عشان مش هضيع وقتي معاك يا ولا. بس احنا عندنا ده الجهاز الطبي. اي لعيب بيتصاب بيعدي على 3 مراحل. عايز تعرفه؟ طبعا. اول مرحله انا بفكر ابقى اقدم. انا خلاص انا اصلا حاسس ان انا هبقى اهلاوي قريب قوي يعني، فاهم. اول مرحله بنعرف الانجري دي ازاي، بنعمل لها اسسمنت. بعد كده بنحتاج لو احتاجنا اي اشعاعات سونار مثلا، عندنا جهاز السونار بتاعنا في النادي عشان نعرف العضله دي اتمزقت ولا ما اتمزقتش. ده اللي بيحصل على طول ساعتها وقت الماتش. ده وقت الماتش. اول يعني الراجل بيقع بتاخده على لو لو شكله او في التمرين او يعني، بس قصدي لازم حاجه حالا بتقوم واخده في ثانيتها على طول على الام اي. لا عندنا جهاز سونار في جهاز العيادة. سونار غير السونار. الامر. سونار ماشي، غير الام ماشي. ار. يعني السونار ده مبدئي عشان نبقى عارفين ده هيقعد قد ايه. ماشي. احتاجنا ام ار اي، بنعمل ام ار اي، الدكتور بيشخص. اكيد مفيش MRI في النادي الاهلي. لا لا لا، احنا بنودي بتبعته بقى. بنبعت ام ار اي. بعد كده الفيزيو هو اللي بيعالج. تمام. وبعد ما يخلص العلاج، لما البيشنت او اللعيب بيخف 80% من الهيلينج بتاع العضلات مثلا لو ممزوقه، الريهابليتيشن بيبتدي يدخل. هو ده اعاده التاهيل. اعاده التاهيل عشان ترجع للملعب. تخلص الريهاب البروجرام بتاعك بتاع الريهاب، بنسلمك لمدرب الاحمال اللي هو الراجل السويسري اللي معانا دلوقتي، يعمل لك حاجات في الملعب قبل ما تدخل للفرقه. لا ما ده قصه. ده حوار كبير. ده عشان بعد ما بيتعالج بتبقى عمال بتقوي له العضلات اللي حوالين الاصابه. طبعا عشان اهم حاجه ان ما يحصلكش ريكارنت تاني للانجري، يعني ان هي ما ترجعلكش تاني. طب بس- بيبقى في زي اكسبشنز كده، بيبقى في حالات خاصه اللي هو مثلا في لعيب جامد قوي اتصاب وانت شايف ان هو مش المفروض ينزل يلعب، بس ممكن يعني يقدر ينزل يلعب بس مش هيدي 100% بتاعته. ما اقدرش اعمل كده. حتى غير لو المدير الفني حتى بقى لو دخل. النادي هو الماتش ده المدير معتمد عليه لو مثلا. المدير الفني لو قرر قال لك لا هينزل صح. لا بس على حسب الاصابه. في اصابه ما تنفعش. ايوه طبعا يعني. على حسب. يعني واحد مثلا عنده انكل سبرين، هيتحقن في الانكل وينزل يلعب لو انت لعيب مهم جامد. ما هو ده سؤالي بقى. بس يعني مثلا بيبقى واحد عنده عضله ممزوقه. لا خلاص بقى ده مش عارف يتحرك اصلا. بس لا انا قصدي ان هو يقدر، بس مش صح قوي ان هو يعني لا دي بس مش كتير قوي بتحصل الا في، يعني مثلا في لعيبه رجاله ما تقول يعني مثلا عايز العب انا كويس يا ابني رجلك ورمه قد كده. لا بس تعمل الرنين ما فيش حاجه مقطوعه، فينزل مع العلاج الطبيعي مكثف شويه، يومين 3 قبل الماتش يبقى يلحق. مين اكتر واحد بيجي له اصابات؟ لا ما الحمد لله لو معاك مدرب كويس وبتاع احمال كويس والتيم بتاعك كويس، فما فيش حاجه اسمها كده. طب بتعملوا يعني لهم كان مثلا عندنا مثلا بيرسي تاو بيتصاب على طول، عملنا له خطه كويسه، بس المدرب ده بيفهم شويه. كل شويه مثلا بدا يدخله في التمارين بالراحه بالتدريج، يديله جزء في جزء في جزء. من اول ما اشتريناه اول مره يقعد 4 شهور ما يتصابش. اوكي. فهو كان الخطه بتاعته مش كان صحيحه في كان الاول، مثلا بعدين العضله بقت الاماميه تتصاب، نعالجها، ينزل 2-3 العضله الخلفيه تتصاب، يتعالج شهر العضله الضمه تتصاب كده بقى. كان كل شويه بيجي له حاجه في حته تانية. فدايما لما بتلاقوا لعيب دايما اللي هو تلاقيه معرض اصلا للاصابات اكتر، بيبقى ليه زي بروجرام لوحده. لازم. حد مركز معاه. ولازم نتفق مع المدير الفني ونتفق مع مدرب الاحمال ازاي يعمل تقويه لا يرجعوا بالتدريج، واحنا علينا البرنامج التقويات يعني. طب انتوا يعني دلوقتي انت النهارده ده لما بيحصل اصابه، بس قبل الاصابه سيبك بقى ان هو دلوقتي حد ده حصل له اصابه بتحاول تلحقه. قبل الاصابه بقى انت في بروجرام انت شغال عليه مع الناس اصلا من اول يوم. عندنا حاجه اسمها بريفنشن بروجرام. اوكي. بنعمل قياسات قبل السيزون ما بيبدا.
اللعيبه بتعمل قياسات لكل العضلات، ايه الويك وايه الكويس وايه الديفرنس ما بين الرايت والليج والليفت في الليج مثلا. ايه ده، حتى كمان الفرق ما بين الشمال واليمين. لازم يبقى فيه ريشيو كده، مثلا ما ينفعش تبقى اكتر من 15 ل 20%. يبقى 15% مثلا لو انا فاكر السكيل صح يعني. لازم مثلا الفرق بين العضله الاماميه اليمين والشمال ما يبقاش اكتر من 15%، 15%. فانت بتعمل له القياسات دي، لو لقيتهم اكتر من كده لازم تقعد تقوي العضلات ضعيفه عشان يبقوا زي بعض عشان ما تعورش. يا سلام. القياس ده بيبقى من خلال المكن ولا بيبقى من خلال اتنين تمرين؟ عندنا لا مش تمرين، احنا القياس من خلال مكن بنوديه نعمل قياسات في مستشفى. يعني في قياس ممكن يقول لك انا رجلي اليمين اقوى من الشمال؟ ايوه طبعا. اول مره اسمع الحوار ده. طبعا. ده لذيذ الموضوع. وتروح تعمل حاجه ده اسمه ايه بقى؟ ايزوكاينيتك. ايزوكاينيتك. تقعد بقى تقيس الاماميه والخلفيه والريشيو بتاعها من الفرق ما بين اليمين والشمال. احنا بقى عندنا جاهزين في النادي لسه جايبينهم. احنا النادي بصراحه عندنا متطور جدا في الموضوع ده. بيجيب حاجات تقيس البالانس، تشوف انت اصلا عندك الاستابيليتي بتاعت المفاصل بتاعتك قد ايه، تقيس العضلات الضمه والعضله الخلفيه وتشوف الريشيو. يعني بينا نعمل حاجه سكيل صغير نعملها وسط السيزون غير اللي بنعملها قبل السيزون، عشان نعرف على طول احنا ماشيين في انهي واي. عشان كده السنه دي الحمد لله احنا معدل الاصابات اقل بكتير من ال4 سنين اللي فاتوا. انت بيبقى عندك تارجت زي ده، بيبقى عندك هدف مثلا ان الاصابات كانت السنه اللي فاتت مثلا 20، السنه دي عايزهم يبقوا 10 مثلا؟ هو كده ولا كده مفيش نادي في الدنيا مفيهوش انجريز، ده اكيد. بس انت اهم حاجتين مهمين قوي، اللعيب بتاعك يخف بسرعه وما ترجعلوش الانجري تانية. بس قصدي ما تقعدوش في اول الموسم تقول والله مثلا احنا السنه اللي فاتت يا جماعه الموسم اللي فات احنا اتصاب مثلا 10 لعيبه مثلا. في مشكله، احنا بقالنا 4 سنين بنلعب ورا بعض من الكورونا. احنا ما بطلناش طبعا. تعرف خدنا اجازه قد ايه؟ 15 يوم. يا نهار ابيض من الكورونا. طب ده لازم يبقى ساعتها فعلا ان يعني مثلا احنا اصلا لما يجي يقول لك السيزون الجديد بدا مع مدير فني جديد، احنا اصلا لازم ماشي من النادي من اسبوعين، ما لحقتش صيف. فيعني ماشي تمام، يعني الدنيا بتتغير بس عادي. اللعيب المصاب كان لسه مصاب من اسبوعين فيقول لك ده سيزون وده سيزون، ده هو يا باشا نفس السيزون. يعني الموضوع صعب بصراحه، ونقعد نلعب في افريقيا ونطلع كاس العالم للانديه يعني، فالموضوع لذيذ. بس انا شفت صوره وانت ماسك الكاس وكده انا خدته من العيال كده. ما خلي بالك بقى، اقول لك انا القصه دي. انا برضو عملت فيلم ابن لذين. احنا طالعين والكاس بقى والدنيا تمام التمام، فدخلت قال لك في فوتو سيشن مع الكاس. فانا دخلت لقيت مثلا قدامي 15 لعيب وثلاثه وثلاثه مدلكين. انا عايز اتصور، عايز اطلع جو كله بيتصور مع الكاس. مش اللعيبه بس. لا كلنا. ده من حقكم يعني، ده من حقنا 100%. اوكي. فانا دخلت كده لقيت عبد المنعم وقوفه وقفشه وقاعد اهزر وارقص انا والشناوي وعلي معلول. بعد كده لقيت نفسي لسه الدور بعيد قوي. فاكر انا ماسك الازازه وقلت له انا هدخل بعد اللي جوه يا دكتور بالدور. كنت ماسك البتاعه كده ورحت رميها في الارض ازازه الميه. على الله بكره تيجي تقول لي الاماميه وجعاني. دخلوني اول واحد. انا اللي بايدي اماميتك في ايدي بالظبط. فانا لما دخلت سمنتك يلا معايا. المزيكا اشتغلت ولقيتهم قعدوا يرقصوا وهم جم عملوا عليا قصه، فرحت انا واخد الكاس قعدت ارقص بيه. كانت حاجه لذيذه طبعا. بص، حاجتين مهمين قوي بقى في الدكتور الناجح. لعيبك يبقى عنده ثقه فيك، لازم يبقى واثق فيك 100%. الحاجه الثانيه انه ما يعني يعمل لك علشان خاطر ان انت عارف ان انت اللي هتعالجه، فانت لو حصل كده هو هيبقى صاحبك خلاص، فهو هيجي يحكي لك كل حاجه. فهي دي الكي عشان تنجح. ايوه اصل انت فعلا انت مستقبله نوعا ما شويه في ايديك، لان هو انت لو عملت حاجه غلط فيه هو بجد هو هيتاذي. ما الحمد لله، فهم عشان خاطر كده في ثقه متبادله لازم يعني. فالحمد لله لازم. انا من الناس القريبه جدا للعيبه يعني، هم مثلا بيسمعوا لي يعني مثلا بييجوا يتكلموا معايا في حاجات كده كتير الصراحه، فدي حاجه حلوه يعني. طبعا. فانت لازم تبقى عارف عنه كل حاجه بره الملعب كمان، هو يومه ماشي ازاي نوعا ما. مش قوي لا، كفيزيوثيرابي مش قوي. أوكي. بس احنا عندنا دلوقتي في النادي في تطور جامد. احنا عندنا معد نفسي منتال يا سلام، وعندنا سبورت سايكولوجي وبتاع. أيوة. اللي هو بيسموه ماشي. والطبيب بشري ماشي، وهو معايا سبورت سايكولوجي، وهو استشاري نفسي. صلحتها للدكتور. شفت سايكك بعد كده. وعندنا نيوتريشنست. فاحنا عندنا لا احنا تيم. ده نسيت اقولهم صح في ده انتوا كده مش 14 انتوا كده. انا كده 16. ده كونسولت دكاتره يا باشا. كونسولت دكاتره. واللعيبه اصلا بتخش للطب النفسي يتكلموا معاه وكده فعلا. هو فضل يقرب منهم شويه شويه لغايه ما بداوا يحكوا له.
ايوه بس بقى من زاد انت بتقول ان هم بيلعبوا من ساعه الكورونا، ده معناه انه في كميه ضغط لا نفسي وكمان مرعب. احنا كمان النادي الاهلي عندنا انت ما ينفعش تعادل ماتش، طبعا كارثه. طبعا. يعني مش هتتعدل ويعملوا لك كده، لا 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 لا, لا مفيش كلام ده. لازم تكسب، ما عنديش. تكسب بس. يعني مثلا خلصنا كسبنا ال11 وال11 يا اهلي، بعد ما كسبنا ال12 يلا عقبال ال 12 يعني لسه ما خلصناش ال11. طب اروح. ده الليل لسه ما جاش. طب اتعشى يا جماعه بس لا بعد لا لا, لا الموضوع عندنا صعب. تخلص الكاس يقول لك الدوري يا اهلي، تخلص الدوري يقول لك افريقيا يا اهلي، مفيش. مصيبه. لا هي كمان انت بقى المشكله انت محطوط تحت السبوت على طول، فانت اصلا ما ينفعش. يعني مثلا انت قاعد تتفرج على الماتش والدنيا تمام التمام، وانا قاعد اصلا بشوف مثلا مثلا حمدي فتحي اللي انا عالجته الاسبوع اللي فات ده هيشتكي ولا الدنيا تمام ولا الاصابه هتعدي ولا مش هتعدي ولا هتروح فين، وانت قاعد مستمتع وانا قاعد بلطم. شوط بالراحه. طب والله العظيم تاني قلتها في سيري 30,000 مره. خلاص يا حمدي ما حبكش السبرنت ده. انت لو مدير الفني سمعك يعني في سيري هيقفش عليك. يعني مثلا حد ما تستموتش على الكوره قوي يعني كده مثلا حمدي مثلا من الناس اللي هو فايتر، يعني هو رهيب. حمدي فتحي ده انا بموت فيه. في خلاص الكوره ميته يا حمدي يا حبيبي، يا خلاص يا بابا ارجع. هناخدها تاني بقى. بس يعني بتبقى الموضوع بيبقى فيه شويه ضغط كده. طب وايه المواقف اللي تعرضت لها لما الناس ابتدت تتعرف ان انت الدكتور بتاع النادي الاهلي؟ لا يعني مثلا اقول لك حاجه، يعني مثلا انا لسه راجع من السفر اول امبارح. السؤال ده حلو على فكره. ده السؤال ده حلو. اصل هو خلاص يعني هو بقى فنان. ايوه اللي هو السؤال يعني بجد حلو. في الكادر طالع كده جنب الخط، خلاص الناس قفشته. مثلا انا راكب بالطياره مع مراتي، فكل شويه حد يسلم عليا فاروح باصص لها كده، لا ده النادي الاهلي. تمام، مش الدكتور رفاعي بتاع فيزيو كيور ده. مثلا وانا مسافر بره، وانا يعني مثلا ابسط حاجه كنت مسافر مع ناس بتلعب سكواش، فالراجل على الكاونتر يعني مش عايز اقول لك الدلع اللي دلعهولي. انا معايا ابطال عالم في الاسكواش، بس هي الكوره في مصر هي معشوقه الجماهير. ايوه طبعا يا باشا، الكوره دي نمره واحد. يعني وانا راجع من السفر الحمد لله على السلامه يا دكتور، جبت الكاس معاك وانت جاي كده بقى في المطار. ايوه لا انت بتتكلم في ايه وانت ماشي سيلبرتي دكتور، ليموزين يا دكتور، تاكسي. عشان كده بقول لك هو ده النادي الاهلي، ان يخليك ياما ناس كتير شاطره. والحوار ده عاجبك يعني؟ بتحس ان انت بخاف بس بخاف بقلق، ببقى حاسس ان المسؤوليه اكتر. طبعا مسؤوليه اكتر طبعا. الموضوع فعلا مش سهل. هو موضوع طبعا لذيذ، بس كل شويه تقعد تكلم في نفسك علشان الواحد لو اتغار الموضوع هيروح في داهيه خالص. طب عمرك شفته العكس؟ انا بخاف بقى، مش عايز اتغار، عارف انت اللي هو. لا يعني قصدي عمرك شفته ان انت مثلا كنت في فتره الاهلي ما كانش شغال فيها، كانش الدنيا ماشيه كويس، ان فجاه لقيت الدنيا اتعكست؟ تعرف اليوم الاهلي ما بيكسبش فيه ما بحبش اروح العياده. عملتوا ايه؟ ينفع اللي حصل امبارح؟ يا عم انا في العياده ولا في الكوره؟ لا مصيبه والله العظيم. يعني فعلا كارثه. تيجي تدخل تبقى انت قاعد سيريس كده، والعيان يجي اول ما يجي يقول لك ايه؟ الف مبروك على ماتش امبارح. ماشي يا ريس شكرا. ايه مشكلتك؟ وجعك فين؟ لا نقعد نحكي بقى، وانت ينفع تكلم لي علي معلول؟ ما هو ده اللي انا بقى كنت بسأل عليه. يعني اكيد في ناس اللي هم عشاق للعيبه، اللي هم المجانين، اللي هو طب اقول لك على حاجه، واحد جه دفع كشف عشان تصور معايا. ما تهزرش والله العظيم. بس على فكره انا شايفها قوي. قلت له انت تعب نفسك يا باشا عشان خاطر كده. طبعا رجعت له الكشف، تعال تصور في مصر فقط. تعال تصور اتفضل. والنبي ما ينفعش تكلمني علي معلول في التليفون. تقول لو النبي اسمع بس الصوت، اسمع الو بس. طب وبعد والله العظيم بعد ما اتكلموا بعمل كده امتى بقى؟ مع العيال الصغيره. يعني مثلا كان عندي بيشنت ولد صغير يعني عنده 10 سنين، بيقول لي هو قال لي ايه؟ قال لي انا عايز اكلم علي معلول. قلت له تعالى يا حبيبي، خدته جنبي وكلمت له علي معلول. فكلمته قلت له علول وفي حد عايز يكلمك، عندي ولد صغير عنده 10 سنين. قال له ازيك يا حبيبي، وقعد يتكلم معاه. لا طب مش عايز تكلم حد؟ لا بقول لك انا شايف ان انت المفروض اصلا تجيب تعين حد أيوة. صوته شبه علي معلول. أيوة. كل ما حد يكلمك كلمه تقوم مديله النمره. طب ما حدش عايز يكلم حد بما اننا في البتاع نحطه على السبيكر. علي معلول. لقيت مامة الولد بتصورنا فيديو، كنت عايز اقول والله يمكن انا عشان انا جوه الموضوع قوي فحاسس الموضوع عادي.
فقلت لمراتي لا بس هو موضوع كبير فعلا. يعني انا متخيل لو حد يعني لا بالنسبه لهم طبعا اي حد هيبقى يا جماعه قولوا لي على لعيب نخلي الدكتور يكلمه. علي نسلم. معلول. بتحرجني علي ولا برضو. ايوه علي معلول. علي معلول طبعا. كل الناس بتكلم علي بقى، ريحوا علي شويه. لا علي معلول علي معلول الكاريزما عندنا جامده جدا. طب كلمنا علي معلول يا دكتور. حتى انت نحطه على السبيكر نقول له ازيك يا كوتش من البودكاسترز. يلا بينا. انت قول له ان احنا ايه بيشنس عندك في العياده. والدكتور محمد وفائي يتصل هاتفيا بالكابتن علي معلول. تخيل يفتح يا ابو الدكتوره. انا مش هفتح كده. عشان كده مش عايز يفتح سبيكر. لا، انت واخد مستحيل. بالك؟ يا دكتوره ينفع الصليبي؟ هو يرجع كده. هيرجع خلاص، نسيبه لما هو يرجع يتكلم. طيب احنا قدامنا ساعة كده، لو علي ما اتصلش. لا ده العالم ما اتصلش هنفخه بكره. مين هل انت اللي سعيد تخش النادي الاهلي ولا هم اللي كلموك؟ الحلم اتحقق ازاي؟ لا الحلم اتحقق عن طريق حاجات كتير. اوكي. اول حاجه حسين عبد الدايم كان مسك مدرب احمال النادي الاهلي اوكي. مع جهاز الفني في كارتيرو اجنايت. حسين جاب لي وليد سليمان. وليد سليمان كان عنده انجري في ظهره وفي رجله، بس يعني هما رجله على طول بتوجعه وما كانوش عارفين يعالجوها ازاي. فلقيت حسين جابوا لي وليد وقال لي لو عالجت الراجل ده انت هتروح في حته تانية. طبعا. ركزت اسبوع بقى مع وليد سليمان، خليته بيجري في الملعب زي الموتور. بس من ساعتها بقى بدات اتعرف بقى في النادي الاهلي. بس على كنتش مستوى لسه رهيب. ما كنتش لسه اشتغلت هناك. لا ما كنتش كنت اشتغلت. كانوا هم كانوا بيجوا هما لك. ايوه اوكي. كانوا هما بيجوا لي وما كانش عندهم دكتور ولا كان عندهم؟ كان بس عندهم. كانوا بيفضلوا ان هم يطلعوا كانوا بره. بيفضلوا وكانوا بيجوا عايزين يتعالجوا عندي. واحد في التاني في التالت بقيت مطلب ان انا اروح. فكله بيقول لبعضه بقى خلاص. لا كله بيقول لبعضه على طول. فانا اصلا كنت مبسوط قوي بالقصه دي، ان انا مثلا بيجي لي بقى لعيبه النادي الاهلي ومظبطيني وبيجوا لي العياده وعاملين لي ماركتنج. واجيب لي تذاكر الماتشات وبتاع. كنت بتدفعهم يا دكتور؟ لا طول عمري عشان انا اهلاوي قوي ما اقدرش ادفعهم. اوكي. يعني الموضوع انا قلت اشوف بس الولاء واصل لفين يعني. لا مستحيل. عمري ما فيش غير وليد سليمان بس اللي كان هو الوحيد اللي دفع لي فلوس. كان كل شويه يجي يقول لي والله العظيم ابدا، والله يعني وليد كان صعيدي زي حالاتي كده، يرمي الفلوس ويطلع يجري. لكن الباقيين كنت بقى ارضاش اخد منهم فلوس خالص. لغايه ما بعد كده سافرت المانيا، كنت بتمرن في شون كلينيك في ميونخ. قابلت رامي ربيعه هناك. كان لسه بقى رامي ربيعه مصاب، قعد هناك مثلا 3-4 شهور، فانا كنت بتمرن في نفس المستشفى. فبدأت بقى ايه، لما رجعت القاهرة هو قال لهم ده بيروح وبيتعلم ويتمرن. لغاية جات لي مكالمة يعني عمري ما اقدر انساها، سنة اوائل 2019. التليفون بيرن عليا الساعة 11 بالليل. مساء الخير. قلت له مساء النور. قال لي الدكتور محمد وفائي. قلت له ايوه. قال لي انا محمود الخطيب. يا نهار ابيض. لا كارثه. والمصحف قلت له على فكره يا كابتن انا كاني خدت الدكتوراه النهارده. والله العظيم مش مصدق. فقلت له اتفضل يا كابتن تحت امرك. قال لي انا سمعت انت دكتور كويس وعايزك انت اللي تعمل لي العلاج الطبيعي. دي هو شخصيا. ايوه. اوكي. ده مش الجوب اوف، ده مش انا فاكره بيكلمك يقول لك تعالى بقى النادي الاهلي. قال لي انت عيادتك فين؟ قلت له كمان هجي لي عياده. قال لي هجي لك عياده. قلت له انا بكره في عياده المعادي. قال لي خلاص هجي لك بكره. شكرا. وجي العياده. بدأت أعمل له علاج طبيعي. فقعد يقول لي الحمد لله يعني الحاجات اللي أنا بعملها له دي شبه الحاجات اللي بيعملوها له في ألمانيا على طول. فقال لي هخلي سيد عبد الحفيظ يكلمك. إيه ده؟ خلاص أنت دخلت الدايرة المعينة. كاب سيد كلمني. تمام. قال لي إحنا عايزينك تبقى معانا. قلت له أنا معاك يا باشا. ده بقى كان التليفون بتاع الشغل. ده كان كاب سيد كلمني. رحت قعدت معاه. بعد ما قعدت معاه قال لي طيب احنا كذا واحنا كذا واحنا كذا. قلت له طيب تمام. سمعت عنكم قبل كده. لا قعد يقول لي لا احنا مثلا هتيجي قد ايه وتعمل قد ايه وتشتغل ازاي وتشتغل معانا قد ايه وكده. قلت له طبعا يا كابتن اي حد يتمنى يجي هنا. قلت له طبعا موافق جدا. واشتغلت في النادي الاهلي. وما اثرش على يعني طبعا
هو اثر تاثير ايجابي لان انت بقيت دكتور النادي الاهلي، فاكيد الموضوع كبر جدا عندك، الموضوع بس قصدي ما اثرش على اوقات العمل في العياده؟ طبعا اثر، بس بدات اعوض. يعني مثلا بدات اعين، يعني مثلا عندي في العياده عندي الموضوع مختلف شويه. عشان تنجح والناس تحافظ على البيشنت ساتسفاكشن، تبقى انا محافظ عليك ان انت مبسوط، انا بكشف عليك اول مره. يعني بشوفك اول مره، بعمل لك اسسمنت، بعمل لك تريتمنت بلان تمشي عليها. كل شويه انت بقى انا عايز اشوف الدكتور وفائي. انا مثلا عندي، انا التيم عندي تقريبا 100 واحد، فانت بقى مش كل واحد مثلا ما شاء الله 100 واحد دكاتره ولا بالمدلكين لا تيم الفيزيو كيور احنا 105 واحد بالظبط. وانت صاحب فيزيو كيور ولا شريك؟ لا انا الفاوندر بتاع فيزيو كيور. انت الفاوندر بتاع دي كام عياده عشان يبقى فيها 105؟ 6. ما شاء الله. بس 6 فيها 105 دكتور. ما مثلا عندي العياده بتاعت، لا مش 100، مش دكتور، عندي 70، عندي 70 فيزيو. 70 دكتور علاج طبيعي والباقيين ادمنز بس عندي يعني في منهم سكرتيره. ايوه عندي محاسبين، عندي محاسبين بس دكاتره 70 يعني تقريبا مثلا 10 11 في كل واحده، وده كتير. دكاتره من 60 ل 70 واحد ما شاء الله. بتيم عندي ريهابيليتيشن كمان، يعني عندي بتيم التاهيل، بس ما عنديش مدلكين، ما عنديش مساج. انا هروح لهم. السبعين انا جاي يا باشا، انا اعدي على 70 واحد بس فانا عندي بقى رحت عملت قصه حلوه قوي. فانت دلوقتي اهم حاجه انت عايز حد يشوفك غير الدكتور اللي بيشتغل معاك، يشوف هو ماشي ازاي، ايه البلان. فانا كان معايا 2 زمايلي يعني ناس جامدين قوي وشاطرين جدا. قلت لهم انا كده كده بعد ما بقيت في النادي ما بقيتش متواجد في العياده كتير، بس انا عايز العيانين بتوعي يبقوا مبسوطين. لازم يعدي عليك كل 3 سيشن واحد لابس بالطو ماسك فايل، يعدي يشوف الدكتور بيشتغل معاك ازاي عشان يشوف انت الدنيا معاك ماشيه ازاي، ويكتب بروجرس نوت يبقى احنا شايفين التطور بتاعك ازاي. طبعا ما بتتحسنش بقى مع برضه العلاج الطبيعي، برضه مش كل حاجه وليها انت يعني ان شاء الله ممكن واحد جسمه يتحسن بسرعه، بنعمل اللي علينا، وفي حاجات الموضوع بيبقى اصعب من العلاج الطبيعي يعني. طبعا انا بقى اشوفك في الاخر خالص لو انت ما تحسنتش خالص. يعني مثلا لازم تعدي على مثلا الدكتور يبقى يعمل لك انت بتشوفني في الاول، بعد كده الدكتور يعمل لك الفيزيو، في واحد بيراجع عليه مثلا في 6 مرات، في 6 سيشنز يبص عليك مرتين، في 12 سيشنز يبص عليك 3 مرات. بعد كده خلاص يا اما بتبقى انت خفيت او بتروح الريهاب او بتعمل جلسات تاني. تقول لهم مثلا عايز اقابل الدكتور وفائي، انا ما بتحسنش هم هيجيبوك ليه اوتوماتيك، يا اما ما فيش امل فيك بقى وبروح بقى. فبشوفه بقى تاني وبعمل له بنشوف بقى ايه اللي غلط، ايه اللي ناقص، ايه اللي زاد، ايه اللي كده، وبعد كده بيبتدي يتحدد. فانت عشان خاطر تحافظ على الكلام ده، وان انت الاسم يفضل محافظ على اسمه، يعني العياده تفضل محافظه على اسمها، لازم تبتدي تشتغل ان العيان بتاعك يبقى هو المونيتور للناس. يعني مش الماركتينج، مش السوشيال ميديا، مش طبعا الحاجات دي تفرق الكلام، بس الطب غير. لازم انت تقول لصاحبك، طبعا. صاحبك طبعا. يقول لك، انت تقول لفلان، هي الدنيا تمشي كده. انت عارف يا دكتور انا كنت بتعالج عندك صح؟ طبعا. على فكره ما دفعنيش بس للشهاده لله يعني. انت عارف يا دكتور ان انا هتعالج عندك. والله ما دفعني. انت عارف ان انت هتدفع صح؟ انت عارف ان انا هتعالج، انا مش فارق معايا ادفع ما ادفعش، انا المهم عايز اجي اتعالج عندك. اخفف كتفي. كتفي بموت بقالي سنه، حرام يعني. لا ان شاء الله تعالج يعني، ما تقولش كده، احنا مفيش بينهم. لا انا بس انا بحب يعني اوضح لا واحد بس فهو ده اللي خلى ان انت تحافظ على ان العياده عندك تبقى ليها ماشيه ببلان معينه عشان الدنيا عندك تتحسن. وعندي بقى شريكي هو اللي ماسك كل حاجه اداريه في العياده، الدكتور محمد عبد الستار، ده صديق الطفوله، ده صديق الجامعه برضه، بدانا برضه مع بعض زمان قوي. هو كان بيشتغل في نفس المكان اللي انا بشتغل فيه، احنا الاثنين بنشتغل مع بعض. بعد كده قلت له بقول لك تعالى يا عم نعمل عياده ومش هنشتغلش عند حد تاني، بس عملنا كده سنه 2014. بدأنا نفكرنا في 2014 فتحنا عيادة 2015 كده. بقالنا كنا في عيادة واحدة بس، وكنا نيجي نقول له يعني ياه لو جبنا مثلا عيانين ب30,000 جنيه في الشهر، ندفع الإيجار 10,000 جنيه وندي الموظفين 10,000 جنيه وكل واحد فينا ياخد 5 ورضا وقضيت. طب هنتكلم بقى يعني خلصنا بقى عندك حاجه عن النادي الاهلي تاني؟ لا انا كنت الحاجه الوحيده اللي يعني هي ممكن عن النادي الاهلي او بره النادي الاهلي. انا يعني النادي الاهلي دلوقتي بما ان هو يعتبر اكتر حاجه فيها تطور في الحته بتاعه الفيزيولز الرياضي وكده،
بيستعملوا حاجات زي البي ار بي او اللي هي الحاجات اللي هي صفايح الدم اللي ممكن انت تشرحها لنا اكتر. صفايح الدم السايحه يا صفايح الدم السايحه. لا انا كنت عايز اسال قول يا على عم القصه دي كلام كده يا عم. ولا كده. قول يا عم كلام مفهوم يا عم. انا عايز اسال على القصه دي كده ولا كده، فقلت اسالك كده ولا كده. هي موجوده في الاهلي وممكن تشرحها للناس كمان. لو حاجه ليها علاقه بالكتف يا ريت ندفعه فيزيتا عشان هو يبتدي يعمل زي الثعبان ويتعالج دلوقتي وهو قاعد. طبعا ليها علاقه بالكده. بس شفت بقى هو مش مهتم، بقول لك ولا بودكاست ولا بطيخ، هو جاي يتعالج. عارف انا السؤال. بص يا سيدي، براحتك انت اخويا يا ابني، براحتك. انت حبيبي يا ابني. ايه بقى البي ار بي دي؟ انت عارف ايه هي البي ار بي؟ بس يعني مش عارفش كويس، عشان كده انا بسالك اكتر. يعني هي اللي انا فاهمه ان هي البلازما. ايوه البلازما دي جواها الحاجات اللي بيبقى جواها كلها النيوترينتس وكل الحاجات الاملاح. أوكي. فمنها بيبقى فيها صفائح دم مركزه، فبتحطوها فلما بياخدها من حته من الجسم ويرجع تاني يحقنها في الحته اللي موجوعه فبتسرع البي ار بي دي اختصار لكلمه بليتلتس بالظبط. ريتش بروتين. بالظبط. اوكي. دي احنا بناخد مثلا من باسل، بناخد منه شويه دم كده حلوين، نحطهم في جهاز اسمه جهاز فصل. جهاز الفصل ده بيبتدي يلف من 20 ل 30 دقيقه، كرات البيضاء والكرات يفصل يطلع مثلا الحاجات اللي احنا عايزين نستخدمها، حلاوة. يفصل يرمي الحاجات التانية ويطلع شويه حاجه كده لونها بينك او لونها جاي على اصفر شويه. الدكتور بياخدها يحقنها في المكان المصاب. الابحاث منه فيه يعني منه فيه عشان جسمك اصلا اكنه زي ما جسمك لما بتتقطع مثلا، مش جسمك بيرجع جلدك بيرجع تاني يتصلح. نفس نفس فبياخدوها. لا ولا ايه؟ لا ملهاش لو دعوة سمحت بالقصة ما دي. تفتيش. إيه ده؟ هو ده اللي هو عايز يقوله. كان نفسي اطلع يعني طلعه هو بقى. لو تحس، لو تاخد بالك هو قال لو سمحت، تحس ان كان في حاجه ناقصه، ما تفتيش بعد اذنك. ايه ده يعني دي حاجه تانية؟ اتفضل يا دكتور. بص يا سيدي، شوف كويس عشان كده بسالك بقى. ما انت مش مركز غير في كتفك يعني دلوقتي ايوه عشان اناني، عشان اناني. دلوقتي هاجي اعورك في كتفك يعني قال لك هيعالجك، خلاص بقى. خلينا نعلم الناس. ماشي. بص يا سيدي، فهو احنا مثلا جينا مثلا العضله اتصابت، العضله الاماميه اتمزقت، ماشي. فالوقتي المزق مثلا 10 مللي. احنا طبعا المزق بيتقاس بالملي، فاحنا بنيجي نقيس المزق بالملي. ماشي. فاحنا بنحقن البلازما عن طريق جهاز السونار، نبقى شايفين المكان اللي فيه الخرم فين في العضله، وناخد البلازما نتك على طول في المكان. تمام. 10 ايام مع الفيزيوثيرابي نعمل سونار تاني، نشوف بدا يحصل هيلينج قد ايه. ماشي. الهيلينج بدا يحصل كويس يعني نديله واحده تانية. لا ماشي. مع العلاج الطبيعي بدل ما بتخف مثلا من غير بلازما في 6 اسابيع، ممكن من 4 اسابيع تخف. يعني البلازما مهمه جدا في السبورت ميديسن، ماشي. معترف بيها دوليا. لان انا دلوقتي كل الرياضات اللي انا بتفرج عليها، يعني انا بتفرج كتير على الحاجات اللي هي بتاعت الام ام اي والحاجات دي. اوكي. وكله UFC بقى. اوكي. كله شغال بلازما. كله كله ده بقى العادي. زي الموضه زمان قبل كده، قال لك شفت فيليبس لما قعد يعمل حجامه وكل الناس الحجامه عادي. يعني دلوقتي في حاجه اسمها دراي كابينج وويت كابينج، وانت عايز تعمل حجامه ولا حجامه جافه. يعني مثلا يجي يقول لك تعمل جلسات ريكفري بشويه ابر سينيه. يعني في ناس بتعمل حاجات كتير. طب لا، يبقى نمسك الموضوع من اوله بقى. اولا قبل ما نتكلم على الفيزيو، احنا عارفين احنا بنتكلم على الفيزيو يعني، بس قبل ما نخش في تفاصيله عايز اعرف ايه انواع الطب او الطب البديل او الناس اللي فاكرينه طب وهو مش طب، الانواع اللي هم شبه بعض. بمعنى يعني مثلا عندنا فيزيوثيرابي، عندنا اوستيوباثي، عندنا انت مذاكر محضر. انا على فكره ولا محضر ولا حاجه، بس انا بعمل كل الحاجات دي شغال. عندنا فيزيوثيرابي، شغال على نفسي. عندنا اوستيوباثي، عندنا مثلا كاريوبراكتور ماشي، اللي هو سمكري البني ادمين اللي هي بس هو سمكري البني ادمين. يعني انا مش هتكلم عليه هو شخصيا، بس هو احنا ما عندناش. لا ده انا بهزر بس. احنا ما عندناش حد في مصر يعني مش كتير، عشان هي الكايروبراكتيك ده علم جامد جدا، وموجود اكتر حاجه في امريكا وانجلترا. الاوستيوباثي بدا فيه جامعه، يعني بعد الجامعه هنا بتدرس اوستيوباثي 4 سنين عشان تبقى اوستيوباث. ايه ده؟ في هنا في الجامعه؟ انا ما كنتش عارف ان هنا في دراسه. في دراسه هنا بتتعمل. دكتور استاذ اسمه دكتور هشام خليل، هو اكتر واحد بتاع اوستيوباثي في مصر، وكل واحد اشتغل اوستيوباثي طالع من تحت ايديه. اوكي. ودي حاجه انا يعني انا ما بفهمش في الاوستيوباثي، عشان كده بس هم بيعملوا حاجات مختلفه خالص. ما انا هحكي لك بقى قصه عن الموضوع ده. والبطن يعني هم ليهم حاجات في الفيسرا، وليهم حاجات في مثلا يعمل لك حاجات في بطنك، يعدل لك يرجع لك اللاين بتاع الهيب من غير بقى الطرقعه والحاجات دي. اوكي.
كلها زي وفي فيزيوثيرابي بقى العادي، في منه 3 حاجات في الفيزيوثيرابي. اول حاجه في مانيوال فيزيوثيرابي، وفي حاجات بالاكسرسايز، وفي حاجات بالماشينز زي الالتراساوند والحاجات دي. لا دلوقتي في العلم تقدم جامد بقى في القصه دي. دلوقتي في الالتراساوند موجود طبعا، بس في حاجه اسمها تي كار، حاجه جديده. تي كار تي كار ده في منه 2 هيدز. اول هيد بتزود البلاد سيركيليشن في الطبقه السوبرفيشال في الجسم. ماشي. الهيد الثانيه الدوره الدمويه. ايوه، بتزود الدوره الدمويه في الطبقه الديب في الجسم. وفي جهاز جديد انا لسه كنت بعمل، انا وانا في انجلترا في شهر 11 اللي فات كان عندي دبلومه في الجامعه. انا بروح جامعه شيفيلد هارلم يونيفرسيتي، رحتها مرتين، مره في 2017 والمره الثانيه في 2022 شهر 11. في الدبلومه جابوا لي واحد جايب جهاز جديد حديث من التيكار. التيكار ده بنقعد نشتغل على الجهاز مثلا 15 minutes. عملوا حاجه جديده خالص، بتلبس بريسلت تبقى عامله زي الابل ووتش، موصله بسلك زي ده، واصله في الجهاز التيكار. فانا بعمل لك مانيوال ثيرابي، والويفز طالعه من ايدي سخونه بتوصل لجسم العيان. ايه ركز تاني ايوه ماشي. ايه ده انت طلع انت اللي لابس انا اللي لابس. انا دلوقتي مثلا انت بتيجي عندي الدكتور العياده، اللي هو لابس. مثلا بتيجي عندي العياده انا بعمل لك فيزيوثيرابي على رقبتك. فالوقتي في عرفت ازاي ان انا عندي ديسكين ما بدفعش. ايوه صح. في ايه مش ما بتدفعش فلوس. السؤال الغبي ده انا كنت بروح له بقول له عرفت ازاي ان انا عندي لا حول ولا قوه الا بالله. فاحنا بنعمل ايه؟ الجهاز في منه نوعين، في جهاز جديد وجهاز قديم. الجهاز القديم بس هو طبعا جديد قوي، اللي هو بالهيد زي هيد الالترا ساوند. تشتغل بيه ربع ساعه على العيان كويس تمام. الجهاز التاني الجديد منه بتلبس بريسلت او ابل ووتش متوصله بسلك، واصله في الجهاز من ورا. اوكي. وانا بعمل لك المانيول، الجهاز شغال، بدوس ستارت في اللي انا مشغل البريسلت، الويفز بتطلع من ايديا، انا ببقى لابس البريسلت هنا، الويفز بتطلع من ايديا، بتحس بالسخونه اللي بتسخن المنطقه عليك من ايديا مش من الجهاز. وايدك هنا ده جلد ولا لابس جوانتي؟ لا هو ايديا، وانا بعمل لك يعني انت بتتنقل من ايدك لجسم العيان. من ايدي لجسم العيان. طب يعني ايه الميزه في كده؟ بتعمل يعني بتعمل حاجتين، بتعمل المانيوال ثيرابي بتاعك والجهاز مع كمان الجهاز. يعني بدل ما تعمل ده وتعمل ده سيف تايمينج، وانت بتستخدم الاثنين مع بعض. يعني بدل ما تشتغل، ما هو الجهاز بيبقى سوبرفيشال قوي، التاني انت بتعمل المانيوال بيبقى الموضوع فيه ديب، يعني انت بتدوس جامد على الاماكن اللي انت عايز تشتغل عليها، على التريجر بوينت. اوكي. الجهاز ده عندي في العياده من شهر 12. ده ينفع للكتف الجهاز ده؟ ينفع للكتف بس كده. بس انا لسه ما شغلتوش بقى، يعني الجهاز ده لسه جايبه، بس لسه الشركه بره في انجلترا مع تعمل التيم عندي، هتعمل لهم. طبعا انا جايبه زمان، يعني الحمد لله جبته شهر 12 قبل ما الدولار يفرقع. يا باشا حلوه دي، مش هين عليا. انا رايي تبيعه. مش عارف اللي بيجيب موبايل ويسيب الاستيكر على يا حبيبي شيل الاستيكر. لا انا لسه جديد. لازم اضحك. لسه غيرت عربيه، فصاحبي ركب قال لي ايه القرف ده، راح شال الاستيكر من على اللابتوب. يا ابني سيبه ده. انت من الناس دي، اصل هو لسه جايبها امبارح. دي مدرسه. لا مش حكايه كده، حكايه ان انا لسه بنتي عندها 6 سنين، فهي هتركب وهتقول لي ده تاتش يا بابي ومش هخلص، بس انا لما تشوفها وبعد كده مش تركب عربيه تاني. دي خطه كلها خطط. فانت الجهاز ما شغلتوش لسه، بس عندك من شهر 12. عندي شهر 12 لسه ما شغلتوش. ما بصراحه كل ما اجي اشغله الاقي نفسي معسكر كاس عالم انديه، رايح النادي، عندنا كاس سوبر. وطبعا انت مش سامح لاي حد من الدكاتره اللي تحتيك يستعملوه. انا طبعا انت بتهزر. انا الواتش دي بتاعتي، السخونه اللي بتطلع من ايد دي، انا ايرون مان يا جدعان بتاعكم. لازم تعمل حاجه يونيك. ايوه صح. عشان اللي يخش دكتور وفائي غير اللي يخش مع الدكتور وفائي. لا طبعا حركتك بالظبط. بس لا ده العلم عمال بيتطور فيه جامد. لا الموضوع كبير والله. فعلا العلاج الطبيعي والاكسرسايز ثيرابي بتساعد حاجات كتير جدا ممكن ما تعملش فيها عمليات، يعني خصوصا الناس اللي عندها ديسكات، الناس اللي عندها مشاكل في كتفها. ايوه والله. احنا بناخد محاضره دلوقتي واخد بالك. طب احكي لي بقى على الانواع اللي جوه الفيزيوثيرابي. يعني بيبقى فيه تمرين وبيبقى فيه ابر، صح؟ على حسب الحاله، يعني مش كل حاله. لا انا قصدي كل حاجه بتعمل ايه، لان دايما احنا بنشوف حاجات على اصل احنا عالم السوشيال ميديا دلوقتي. فانت بتشوف حاجات كتير قوي وانت بتقلب في الفيديوهات، وعارف ان دي مثلا ليها علاقه بالعلاج الطبيعي او مش عارف، بس مش عارف هي بتعمل ايه. يعني انا مثلا اول مره اعمل حجامه دي في حياتي كان من اسبوع. اوكي.
وانا بتمرن كتير جدا واتقال لي اللي هو انت بتعمل اسمها ايه؟ ريكفري. بتعمل ريكفري. فقمت انا سائل يعني ايه ريكفري اصلا، وانا بس كنت بلعب في منتخبات وحاجات كده، فاللي هو مصيبه سوداء. فاكتشفت ان الريكفري ده بيبقى يا اما مساج ديب تيشو اللي هو بيبقى بيوجع ده، يا اما حجامه عشان تجري السيركيليشن بتاعت احنا عندنا ريكفري للعيبه تاني يوم الماتش. كل ماتش كل ماتش لازم نروح التمرين تاني يوم عشان الريكفري. وهل ده جواه برضو حاجه من الحاجات كده برضو اللي هو الكرايوثيرابي والحاجات دي؟ عندنا الكرايوثيرابي طبعا. ده ايه ممكن تشرح لنا؟ يعني ده. عايزين نفهم عشان الناس طبعا احنا فاهمين، عشان الناس تفهم الحجامه ايه والابر الصينيه بتعمل ايه احنا عندنا فرق. نتكلم على الريكفري مثلا بعد الماتش، اللعيب لازم يجي يعمل ساونا وجاكوزي وستيم، ويعمل ساونا وجاكوزي وستي الثلاثه. ايه لازمتهم هم دول؟ مش دلع؟ لا للعضلات لا. يعني مثلا لازم ينزل ميه دافيه، بعد كده لازم ينزل تلج، يعمل حاجات بسطره اسمها بسطره. فجاه دلوقتي بقت موضه قوي موضوع التلج ده. لا مش هو ده، مش فجاه، ده انت اللي لسه عارفه. لا بس فجاه بقى الناس كلها على السوشيال ميديا موجود فجاه يتعرف كده فجاه. اتعرف. بس احنا في الكوره عندنا من زمان. احنا عندنا دلوقتي جهاز في النادي، جهاز الكرايوثيرابي اللي تدخل فيه 3 دقايق درجه الحراره -180. ايوه ده الجهاز اللي بتخشه. أيوة. والتلج جوه انا جربته ده. ده صعب قوي. وبيلبسك عشان ما تتحرقش. شراب ومش عارف أيوة. ايه وحاجات كده. الحاجات دي بتعمل ايه؟ دي بتخلي مثلا الكدمات في جسمك العضل، وانت مثلا بتلعب كوره، الكدمات العضلات بيحصل لها استشفاء. ازاي؟ ان انت بتزود لها بتعمل حاجه اسمها فازو كونستريكشن في البلاد فيزلز، تخلي الدوره الدمويه تنقبض وبعد كده تفتح. ده من السقوعيه. من السقوعيه. اوكي. والسخونيه بتعمل ايه بقى؟ بتزود البلاد سيركيليشن على طول. فانت بتعمل الاثنين مع بعض عشان تخلي الجسم لو في اي كدمات او في اي تشنجات عضليه الموضوع يبقى كويس. بس والسقوعيه دي بتقلل الانفلاميشن او بالظبط الاول، فبعد كده انت بتقلل الانفلاميشن، بعد كده بتخلي السخونه تنزل بعد كده بيعملوا مساج، بعد كده بيتدلكوا. اوكي. بعد كده بنعمل لهم حاجات اسمها موبيليتي. في لغه الكوره عندنا يجي اللعيب يقول لك ايه دكتور اعمل لي تحريك. تقعد بقى تمسك انت مفاصل تحرك له بقى ايه اللي هو اللعيب الكوره بنحرك له من اول ظهره ورجليه. لعيب الهاندبول بنشتغل على الجزء بنشتغل على الجسم كله. كتف بنشتغل على الكتف كده. لا كنت حسيتها. لا لو واحد لا لو واحد دلوقتي مش واحد بروفيشنال، واحد عادي بيتمرن مثلا جيم 4-5 ايام في الاسبوع مثلا، والحاجات الطبيعيه اللي هو الطبيعي، لازم يعمل مساج ويعمل موبيليتي. ده كل قد ايه مثلا؟ كل اسبوع. يا لهوي. الموبيليتي المفروض بتقول من كل 4 أنا 6 اسابيع. متاخر 10 سنين يعني. المفروض الموبيليتي تعملها كل تمرينه. لا الموبيليتي احنا كده بنعملها قبل التمرين. زي الستريتشات كمان والحاجات دي كلها. بتعمل تدلك مره في الاسبوع لما تتمرن جامد. ديب تيشو؟ مش شرط ديب، تدلك او حجامه او لا مش شرط حجامه برضه. الحجامه في منها حاجتين، دراي وويت. في منها اما تعمل حجامه بالتشريط او تعمل حجامه. لا طب بص معلش انا اسف، انا أوكي. عشان انا حاسس ان احنا دخلنا في بعض. عايزين نعرف كل حاجه. ينفع كده؟ ينفع تعمل. ايه ده؟ عيش حياتك. مش محتاج تحريك. محتاج موبيليتي يا دكتور. طبعا. عايز اعرف كل حاجه هي ايه وبتعمل ايه. بمعنى لان انا مثلا بص ما فيش حاجه اسمها بتعمل ايه، ما فيش حاجه هي ايه. مش قصدي يعني انا مثلا بيجي لي انا ملك الالتهابات. على طول عندي انفلاميشن في رقبتي وفي ظهري وفي حاجات كده. طب ماشي. ودايما بتلخبط بين مثلا الالتهابات اللي هو الانفلاميشن والشد العضلي، لان في واحد سخن وواحد ساقع وواحد مش عارف ايه. بص. فعايزين نوضح كل حاجه بتعمل ايه. لو موضوع في العضله، الشد لازم تاخد لاين، لو مزق تاخد بوينت. نعيد. العضلة دي وجعاني، لو شدت توجعك كده. فهمت قصدك. ماشي. لو اتمزقت تبقى في 1 بوينت. عشان كده لما بيقعدوا يقول لك انت حاسس ان كأن في سكينه قاعده عماله والالتهاب ده ايه بقى؟ جاي اهو. لو هنا حد في اول عند العظمه اللي هي طالعه منها العضله، ده التهاب في الوتر. اوكي. ما انت لازم تروح للدكتور عشان يقول لك. ما انا فاهم. لا الطب البديل ده اللي هو ابو بلاش كتر منه مش هينفع. صح. ماشي. صح. انت لازم ابو بلاش. فانت مش هتفضل تقول مش هتعالج نفسك. يعني هو طبعا الواحد بيبقى عارف شويه من كتر الانجريز، بس انا اقول لك المفاصل ما بتتشدش. يعني الكتف بيلتهب يا اما بيتمزق. ده انت لما بتقول الكتف بيلتهب او بيتمزق، ده العضله ولا الاوتار؟ الاوتار. تمام.
في عضله الكتف بقى يبقى هي العضله اللي وجعاك، يبقى دي ممكن تبقى شاده او محمله كده. تمام. بنعمل ايه بقى لو العضله شاده او محمله؟ بنعمل لها ابر، الدراي نيدلينج. دي بنعمل دي بتعمل تريجر بوينت ريليس، تفك. اوكي. دي بتعمل ايه؟ الابره بتدخل في المكان، هي ليها داخله طبعا وليها بروتوكول. البلاد سيركل، انت اصلا لو انا خبطتك في سيجنال بتطلع من هنا تروح للمخ تقول ان في جسم غريب حصل له حاجه، فالجسم بيبتدي يبعت دوره دمويه جامده عشان يحارب. فالعضله بتفك. انت بتتحايل على الجسم. طبعا. اوكي، دي الابر. الابر في الشد العضلي. انت بقى ارجع لك في حته مهمه قوي. انت قلت ايه؟ انت ملك الالتهابات. ليه بقى؟ مش عارف. علشان انت لازم تعمل ريهابليتيشن، مش تدخل تتمرن وخلاص. صح. يعني مثلا لازم تعرف المشكله عندك فين وتحلها ازاي. تعمل علاج طبيعي عندي في العياده وتنزل تتمرن دب يرجع لك تاني. وترجع تختفي عندنا شهرين وترجع تاني. ليه بقى؟ انت عندك مشكله في رقبتك. تروح ماسك الموبايل كده باصص لتحت طول النهار. دي اول حاجه انت عملتها غلط. فانت قاعد عندك حاجه اسمها بوستشر امبالانس، فانت اصلا مش مظبط عادتك. ده حقيقي. تاني حاجه انت بتروح عامل ايه؟ الواد علي معلول ما اتكلمش. هنجيبه بكره. تاني حاجه هنروح تونس نتكلم معاه. هروح اقول له برشا بكره تيجي تقول لي سيشن نو سيشن تاني حاجه يجي فانت دلوقتي لازم نحدد ايه الويكنس اللي عندك. اوكي. كتفك بيلتهب. يعني ايه كتفك بيلتهب؟ كتفك ده حاجه اسمها روتيتر كاف. في كام تندن؟ 4. الروتيتر كاف دول بعد لازم تقويهم بتكنيك معين. انت يا باشا عايز تعمل بنش وباي، ظهر وتراي، رجل وكتف، في ودب ترزع. مفيش، الموضوع مش كده خالص. الموضوع ممكن تشتغل تعمل تمرين كويس، بس لازم تتعالج كويس. بعد ما تخلص الفيزيوثيرابي تعمل ريهابليتيشن مع حد بيفهم في السبورت ميديسن، تخف خالص وارجع يا باشا اعمل اللي انت عايزه. لكن انت عايز تخش تشقلب ال6 سيشنز على طول، انا بقيت كويس، ترجع تاني. ايوه انا واحد من الناس دي على فكره. انا عملت كده، قعدت ادوس على نفسي فالموضوع كله ان انت لازم تكمل علاجك صح، لازم تعمل ريهاب بروجرام صح. بس الموضوع سهل جدا، وخصوصا مفيش حاجه اسمها اصابه مزمنه. فعلا ما في. يعني انا ممكن اعالجك ازاي؟ انا كنت لسه هسالك كده. مفيش اصابه ما تخفش يعني. بس في حتت اللي هو دايما يقعد يقول لك اللي هو حتى لو ديسك. لا طب احنا عندنا لعيبه عندها ديسك، انا عندي ديسك وانت عندك ديسك، ما انت كويس اهو. بس انت لو اتمرنت وعملت تقويات في المكان الصح مش هتتوجع. انت فاهم القصه؟ يعني مثلا ما كل الناس عندها انجرز، بس انت ازاي تلعب بيها، هي دي كل القصه. وازاي افضل محافظ على نفسي بعد كده ان انا على طول ابقى بعمل ريكفري مظبوط. بالظبط. يعني انا لازم تعمل موبيليتي كويس، لازم تعمل ستريتشنج كويس، ما تخشش تخطف التمرين. لو انت مش هتروح ما تخشش تخطف التمرين وتروح. بس على فكره فعلا انا قعدت فتره طويله بتمرن حاجات زي الام ام اي وكده، وفعلا لما كنت بقعد فتره طويله قاعد عمال اتمرن واجي مثلا بعدها باسبوعين 3 تمرين كتير واروح اعمل المساج، اروح اتدلك، يا نهار ابيض، لا ريكفري مرعب طبعا. فجاه بحس ان انا رجعت تاني انا تمام. صح. لما كنت ما اعملهاش لفتره طويله لا جسمي عمال كانه عمال يقفل على بعضه. صح. على حسب مين اللي بيدلك. هبقى اوريك. ماشي. قال لك هبقى اوريك، مش هقول لك هبقى اوريك. والبودكاست ده بيعمل ايه؟ مش عارف. انا دلوقتي فقدت بقيت فقدت السيطره. انا مش فاهم واحنا فين. انت بتقول ايه يا ابني؟ لا حلقه جميله والله. هبقى اوريك. عجبتني. هاخدك نخلي المدلك عندنا في النادي يفرمها. اديله واحد بقى بتوع الاهلي بقى. لا اللي هو يدخل صباعه يطلعه من الناحيه الثانيه. ظبط لي كتفي وابقى اوريك انت كمان. انا كده متاكد ان ظبطت، بس لو ظبطت لك كتفك هتعمل ايه قدام الناس اهو؟ قول لي انت عايز ايه؟ ما اعرفش. انت قول. انت واحد بقاله كتفه سنه مصاب. ده انا بتهيألي اكتر من سنه والله. ابتديت دلوقتي شغال. يا عم انت هتشحت، هتعمل له ايه لو عاجلك؟ قول لي انت ايه؟ قول لي ايه؟ هقول لك حاجه. اكلم لك انا علي معلول. هقول لك حاجه جامده. كان في واحد صاحبي حبيبي قوي، اول مره في حياتي اسافر انجلترا سافرتها رهان. كان عنده شرخ في صباع ايده،
فقال لي يعني قالوا لي ان العلاج الطبيعي ممكن يسرع شويه حاجات كده، كان في تمزق في الاربطه جامد كمان. قال لك احتمال اعمل عمليه واحتمال العلاج الطبيعي يخففني. فقلت له تمام صباح الفل، انا اعمل لك علاج طبيعي وشهر ونجرب يعني. قال لي ماشي. قال لي لو خفيت من غير عمليه انت عايز ايه؟ صاحبي ده ما شاء الله عليه يعني. قلت له عايز اروح المانيا على حسابك. قلت له عايز اروح ماتش تشيلسي وليفربول. طب ما قلت له حلو تشيلسي. حلو الطلب ده. حلو قوي. عمرو الراوي، عمرو الراوي. انا عارف تمام دي. لا لحظه، عشان احنا دلوقتي يا جماعه احنا بنصور، احنا 3 رجاله وكلمتنا واحده. لو عالج لك كتفك. قول لي بقى محتاج استنى ايه بس بقى، أكمل لك ثواني دي، نكمل ما أنا القصه، هكمل احتمال يكون القصة. طلب حاجه اضعف. لا هي هو هكمل لك القصه اللي اصل جاية. انا اموت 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 وكرنره. اخويا بس كرنره بس. انا هقول لك. فرحت انا وهو، قال لي طيب تمام. فعملنا اكس راي وعملنا وسي سي تي تي سكان. سكان. ولا انا مذاكر. آه. عملنا اكس راي وعملنا وعملنا سي تي سكان. وبعد شهر عدناهم تاني. حلو كويس. فقال لي الرهان ايه؟ قلت له ماتش تشيلسي وليفربول. في تشيلسي ساعتها صلاح كان بيلعب في تشيلسي. استنى ما رنش واحد. لا ماشي. عاجبني أوي الحوار ساعتها ده. تشيلسي صلاح كان بيلعب في تشيلسي، وكان اللي بيمرن تشيلسي جوزيه مورينيو. سنة 2015 أيوة. تمام 2015. هو لعب هناك موسمين سنة او موسم حاجه 2015. كده. ساعتها رحت وصلاح كان هناك، مم. ورحت وكسبت الرهان وسافرت وقعدت عنده في بيته في لندن واتفرجت على الماتش وقعدت في بوكس وظبطني اخر تظبيط. انت بقى هتعمل ايه؟ لا انا محتاج اتعرف على صاحبك مبدئيا قبل. درام رول صح. ممكن نتفرج، اعزمك بقى ايه، نتفرج على ماتش تشيلسي وليفربول. في كازوكو. بالظبط كده. والله وتطلب الا على مزاجك يا جدع. ما تعالجوش. انا عالجك لله. والله انا راجل غلبان والله. حياة ربنا. هو ده اللي طلعت بيه، او نقعد نتفرج على الماتش. طب ايه تاني طيب؟ هيطلب لنا ماكدونالدز. اعمل انا حاجه. موافق. انا موافق والله. فكر في حاجه، اعمل يا حاجه. باشا الراجل طلب وطلب ومجاب. طب انا عندي فكره. خلاص مش عايز أفكار. لحظه. ليه افكار؟ مش عايز اللعبه دي خلصت. شفت انت هتقول له هوريك ولا وريته ولا حاجه. مش عايز مثلا انت مش في العياده بتاعتك بتعمل ماركتينج وسوشيال ميديا وكده، مش عايز مثلا يبقى هو الموديل اللي مثلا انت بتوري مثلا. موافق. اي حد والله موافق. ها ده مش طلب، ده انا بعمل لهم كده. دي ايه سهلة. اسهل حاجه موافق دي. دي والله سهله. لا نتفرج على الماتش سوا. ماشي هنا. دن. ماشي عند دن. باسل. هنا ايه في بيتي؟ انا عايز ما تطلب لنا اكل بقى. انا اطلع من الحوار. انت اخويا يلا. لا على راسي. انت على كتفي هو راسي. كتفك يلا. والله العظيم انت تاخد البيت وانزل انا اروح النادي الاهلي. النادي الاهلي هنا اصله ده ورانا. انا الجديد جنبك. اللي هو التجمع. أيوة. ده طلعنا جيران كمان. احنا كنا وصلنا لغايه فين؟ طب يا دكتور، الحقيقه يعني بعد ما بقينا جيران وكده، فانا ممكن بقى اسالك اسئله شخصيه، فاحنا عايزين نعرف قصه حياتك، بس قبلها اخر سؤال في الفيزيو. تمام. ماشي. ما هو العلاج المائي الهيدرو ثيرابي؟ اكيد ثيرابي صحيح. مثلا كومن سنس. يعني بالظبط. بص يا سيدي، الهيدروثيرابي ده حاجه جامده جدا جدا جدا. حاجه بتجيب ريزلت لما مثلا مثلا كتف وجعه. ده مثلا على سبيل الافتراض لازم يعني. اديك حته كده. واحد كتف وجعه مثلا وعضلاته فيري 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 ويك، ومش هينفع ادخله الجيم عشان يعمل تقويات. حلو. فبخليه يعمل التقويات بتاعته جوه الميه بتشيل 50% من اللود بتاعه عشان العضله تبتدي تشتغل تبقى اكتف. بعد كده تتقوى شويه، بعد كده اوديه الجيم. هي دي اللي زي لما بنشوف كريستيانو رونالدو بيراكب عجله تحت الميه وحاجات كده. حاجه زي كده، بس لو بيعملوا تحت الميه ده كان بيعملوا حاجه من حاجات الريكفري. اوكي. اما لو هو بيعمل ريهابليتيشن، مثلا كان عنده انجري في عضله معينه فبيبتدي يعمل بايك جوه الميه عشان يزود الريزيستنس. دي حاجه غير يعني حاجه جوه الهيدروثيرابي برضه. بس هي بما ان الضغط بتاعها على العضله اقل ب 50%، هل في الاكسرسايز بالزبط. هل النتيجه او الريزلت بتاع الاكسرسايز بيبقى برضو اقل من العادي ب 50%؟ لا مش شرط، انت اصلا مش عارف تعمل التمرين اصلا. يعني انت مثلا عندك ديسك جامد في رقبتك، موجوع جدا، مش قادر تعمل التمارين، فبخليك تعمل التمارين في الميه عشان تتحسن، عشان توصل لمرحله تساعدك. مش شرط، انت مش تمرين، انت مش رايح تعمل جيم، مش رايح تعمل انا فاهم. مش رايح تعمل تمرين عضلات، انت رايح تعمل حاجات
ثيرابي عشان تخف. طب ايه مثلا مثال مثلا حاجه انت عملتها او مثلا موضوع انت زي شفته؟ مثلا واحد عامل عمليه غضروف في ركبته، ماشي فهو اصلا ما ينفعش يدخل الجيم على طول، اصلا بيبقى ماشي بكراتشز، ماشي بعكاز، تمام فانا بعلمه يمشي جوه الميه في الاول قبل ما يطلع يمشي في العكاز. اوكي بيسين بقى وكده بول ليه ده ليه مواصفات معينه، الميه بتبقى واصله لغايه حته معينه، بيبقى ليها تولز وبيبقى ليها ويتس وبيبقى ليها كل حاجات تحت الميه. وانا عندي في العياده عندي 4 دكاتره مسؤولين عن الهيدروثيرابي بينزلوا مع البيشنت الميه. فانتوا الكلام ده كله موجود في عندي في العياده؟ عندك بيسين في العياده؟ عندي بول في العياده. بجد؟ بول طب هيدروثيرابي. الويك اند الجاي بقى نطلع ولما يبقاش في عيانين بقى نبلبط. تقعد بقى تنتن بقى بس وكده. مش تنتن، انا عامله جوه معلش عامله اندور. حلو ده زي جاكوزي كده. في منه في حاجات كمان عامل فيها حاجات فيها جتات وبتشغل جاكوزي ساعات. نزلته مره واحده بس اول ما فتحت العياده من 2019 العياده الجديده شلت البلاستيكه من عليه ولا؟ اول واحد نزلت ركبت العجله اللي تحت الميه دي، مش لازم اجربها لما اخلي عيني يركبها. صح. وبرضه ما حدش بيستعمله غيرك، لازم برضه مع الدكتور وفيها ساعات اول ما العيانين نزلوا ما نزلتوش تاني. معينين بقى. طب نرجع بقى لاصلك وفصلك، وايه اللي دخلك بقى العلاج الطبيعي وحصل ده ازاي، وانت اصلا منين؟ قصه حزينه دي. ايه ده ليه كده؟ بعد كل الضحك ده القصه بتاعت العلاج الطبيعي دي قصه صعبه شويه، بس انا اصلا من المنيا، من الصعيد، راجل صعيدي. منيا البلد ولا منيا القمح؟ لا منيا القمح دي في الشرقيه. ماشي. احنا منيا الصعيد. اوكي. عروس النيل. حلو. تمام. كورنيش. لا بقول لك منيا اصلا دلوقتي بقت خطيره. لا خطيره دلوقتي. لا بجد بعد ما اتجددوا وحطوا منيا الجديده، ايه ده بقت خطيره. لا خطيره طبعا. انا والدي هو اللي اسمه وفائي، وانا الناس بتقول لي باسم وفائي عشان هي مش اسم عيلتي. انا اسمي محمد وفائي مكادي. بس انا بحب ابويا جدا جدا جدا، وحبيت ان انا اخلي اسمه هو اللي يظهر على اسمي او اسم اي حد. حلوه دي. فدي حاجه عشان كده الناس كانت بتقول لي يا وفائي يا وفائي، فانا خليت ما حدش يقول لي باسم عيلتي. وقلت انا هكبر اسم وفائي ده، اسم يونيك كده ومختلف، بس انا عايز اخلي اسم بابايا هو اللي حاجه. اوكي. بابايا عمدة بلد كده في الصعيد. عمدة بقاله 30 سنة مثلا، من زمان قوي، من هو عنده حاجة، بابايا عنده حاجة و60 سنة، من هو عنده 35 سنة هو عمدة. اوكي. كان صغير قوي على العمودية. يعني اصغر منك دلوقتي أصغر من دلوقتي. وكان عمدة. بالظبط. دخلت انا كنتوا عايشين في دوار العمدة؟ عندنا بقى الديوان والدوار والحاجات اللي انت كل حاجة هتسف عليها عندك، ويحل مشاكل البلد واسطبل وخيل وكاريتا كل حاجة بجد والله. والبلد بتاعتنا شرق النيل، فبنعدي من البر الغربي للبر الشرقي بمعدية، والناس بتجيله بمشاكل بجد ويقعدوا يفصل ما بين الناس كل حاجة. الله. فانا ما ينفعش نروح نزوركم؟ لا هوريك بعد ما نخلص كده، هوريك العزبة عندنا على النيل ولا الجونة والله. هوريك. الله. ونركب فلوكة. لا نركب الحصان الابيض. ليه يا عم؟ وفي ايدك الكرباج. ليه يا عم شهريار كده؟ بس لا قلت في خيل. عندنا خيل. ماشي. فانا بقى كان نفسي ابقى دكتور، طبيب بشري. قعدت ادح في الثانويه العامه لغايه ما جبت 95% في الثانويه العامه. حلو جدا. بس 95 ما بتدخلش طب. انا كليه الطب 95 ونص. لا بس يا عم على النص. على النص. انا بقى كنت جايب بالظبط قبل ال 95 الا 1/10، فما دخلتش حتى علاج طبيعي، فدخلت كليه سياسه واقتصاد انجليزي جامعه القاهره. ايه ده التنسيق بتاعي. ايه؟ انا شاكك ان انا عندي مشكله في ان انا كنت شاطر قوي، وانا اصلا مظلوم كتير قوي. يعني انا مثلا في تانية ثانوي ناقص 10 درجات في المجموع الكلي، في تالتة ثانوي ناقص 10 درجات في المجموع الكلي، بس منهم 7 درجات في العربي. مستحيل. انا جايب في تانية ثانوي 29 من 30، في تالتة ثانوي ما جيبش 23، يعني عيب. يعني انا اصلا شاطر جدا في القصه دي. ده انا ابن العمده حتى. لا خلاص ما فيش الكلام ده. انا فعلا شاطر، كنت بذاكر وشاطر وبطلع من الاوائل على الفصل طول حياتي. فانا قلت بس خلاص انا هعمل اعاده تصحيح في العربي. قالوا لك ده بيجي عيد رصد الدرجات بس. ده حقيقي. رحت واخد، احنا تبع كنا في المنيا، كان اعاده رصد الدرجات دي في اسيوط. احنا طالعين على اسيوط انا وخالي، عملنا اعاده رصد درجات. الكلام ده بعد الكليه ما بدات بشهر. كبرت في دماغي وانا نايم، قلت انا مش، انا عايز ابقى دكتور. ايه سياسه واقتصاد اللي انا دخلتها دي؟ رحت عدت الدرجات، لقيت مثلا في سؤال البلاغه، انا فاكر الحاجات دي كانها امبارح،
سؤال البلاغه انا كاتب سطرين، هو الف وب وجيم، فانا كاتب سطرين في الف وسطرين في ب وسطرين في جيم. فهو الراجل مديني المصحح نص ونص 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 واحد صحيح، يبقى كده المجموع كام؟ 3. هو جامع 2.5. امسك خدت اقفش. النص درجة، رحت لجنة التظلمات، كان عدى شهر ونص من الجامعة، عديت امتحانات الميد ترم، خدت النص درجة، خيروني بقى تعيد تنسيقك ولا تكمل زي ما انت، قلت لهم لا هعيد تنسيقي. دخلت كلية العلاج الطبيعي بعد ما شهر. كنت ابتديت في سياسه واقتصاد وعديت الميد تيرم. قعدت 6 أسابيع في سياسة اقتصاد، دخلت علاج طبيعي على امتحانات الميد ترم. اصلا شكرا. ما نجحتش في ولا واحد، فيش، ما اعرفش حاجه انت غلط، ما كنتش موجود. ما اعرفش. وكمان انا اصلا مدارس عربي، والدراسه بقى في الطب ده كله بالانجليزي، وكمان ده مش انجليزي عادي، ده انجليزي ده انجليزي انجليزي طب. دكتوره. كانت افلام وبنادول وبتاع لا ده وحاجات. ادويه، ده الموضوع صعب خالص. ناخد بقى فيسيولوجي أسامي بقى وهيستولوجي واناتومي حاجه صعبه مستحيله كده. بس الحمد لله عدينا من المرحله دي يعني. بس عندي برضه قصه رهيبه. قول. قول. دخلت علاج طبيعي بقى. دخلت بقى علاج طبيعي. حلو. وبعد كده فطبعا انا كنت يعني الكيمياء، كان عندي مثلا ماده الكيمياء الحيويه دي اسمها بايوكيمستري، كانت ماده صعبه جدا جدا. وانا اصلا رايح يعني لو ما نجحتش في الميد تيرم مستحيل تنجح. انت مستحيل تنجح، يعني انت خلاص انت ضاع منك 20 درجه. انت اصلا النجاح من 30، يعني احنا عندنا النجاح في الطب مش من 50%، احنا من 60%. الماده اللي من 100 نجاحها من 60. اوكي. 59 صاد. لا موضوع صعب. فانت اصلا لما نجحتش بقى في الميد تيرم جايب 0، فانت ازاي مستحيل انجح. يعني انا كده تمام، انا مستحيل انجح. وفعلا سقطت في الماده دي وخدتها معايا سنه تانية. حسيتك هتفاجئني وتقولي بس نجحت لو فعلا طلعت الاول على الجامعه وبتاع. نجحت في كل المواد ما عدا جامعه البايوكيمستري. ايه؟ القاهره. جامعه القاهره. نجحت في كل المواد ما عدا البايوكيمستري. دخلت سنه تانية عليا بايوكيمستري بتاعت سنه اولى وبايوكيمستري بتاعت سنه تانية. نجحت بقى خلاص، يعني ماشي في التطور العادي، جايب في كل حاجه جايب جيد جدا، وبايوكيمستري بتاعت سنه تانية جيد جدا. وانا في سنه تانية سقطت في بايوكيمستري بتاعت سنه اولى. الله. ايه ده؟ ما انا احكي لك ليه بقى المشكله. بس نجحت فيها بتاع التانية. انا نجحت في بتاعت التانية، بس معايا بتاعت سنه اولى. دخلت سنه تالتة نجحت في الترم الاول في كل حاجه ما عدا بايوكيمستري بتاعت سنه اولى. طب ما لحظه، هو مش أنا هحكي لك البايوكيمستري بتاع التانية اصعب من بتاعت اولى؟ كتير. ما انا احكي لك بقى يا عم، انت مستعجل على ايه؟ لا انا مستغرب، مش مستعجل. لقيت بعد كده وانا قاعد في المحاضره لقيت بينادوا عليا الطالب محمد وفائي، ماشي، فالراجل جه قال لي يا ابني انا الدكتور بتاع بايوكيمستري، انت الوحيد اللي بعمل له امتحان، انت ايه يا باشا؟ قلت له والله يا دكتور انا كل مره اذاكر ادخل عند الامتحان ما الاقيش ولا حاجه من اللي ذاكرتها. قال لي يا ابني انت بتذاكر منين؟ طلعت له الكتاب اللي بذاكر منه. قال لي يا ابني انا اتغيرت من 3 سنين، انا معايا كتاب جديد. يا نهار ابيض. فكنت بذاكر بقى ماده ذاكر ثانيه، الكتاب غلط. بذاكر كتاب غلط خالص، حاجه تانية اصلا ومنهج جديد خالص. وانا اصلا شاطر، فانا قاعد اذاكر وادخل الامتحان هقفل، مفيش حلاوه العنتبه. ادخل اشوف الاسئله، ايه ده مفيش ولا سؤال عارف، يعني انت متخيل ولا سؤال عارف. الراجل ده مستقصدني ولا فقلت ايه؟ خلاص، فكل مره بسيبها وبطلع خلاص. فهو الراجل جه انا صعبت عليه، قال لي يا ابني لو سمحت احنا اتغيرنا، الدكتور ده اتغير وجينا احنا تيم جديد، وده الكتاب الجديد، ذاكر ده بقى عشان ننجح الترم التاني. ذاكرت ده ونجحت يعني خلاص عدلوني. يعني خلوني جبت 40 من 50 في الترم التاني على الحاجات كنت جايب 10 مثلا ولا 20، ونجحت. وادوني كام درجه رأفة، يلا اتكل على الله. عدت. وامشي بقى يا اخي بقى. ايوه امشي. بس حاجه غريبه جدا، يقولوا لي انت في تانية، يعني انت ازاي بتوصل لغايه الحاجات دي وبتصعد في دي؟ قصه. واو. بس بعد كده دخلت علاج طبيعي، وبعد كده خلصت الجامعه. بعد كده قلت لكم اشتغلت مع اللي انا قلت لكم بشتغل معاهم. بعد كده عملت ماسترز في جامعه القاهره. كان نفسي اعمل حاجه في مجال العظم، بس انا عميد الكليه بتاعنا اللي هو اللي كنت بشتغل معاه زمان الله يرحمه يعني، هو كان ماسك قسم الاطفال، فشافني واقف في التقديم قال لي انت بتقدم فين؟ قلت له عايز اقدم في اورثوبيديك ده اللي هو العظام يعني. قال لي لا انت تيجي معايا اطفال. يا باشا انا مش عايز ادخل اطفال انا، والله العظيم. قال لي والله العظيم هتدخل اطفال. وحلفان على حلفانك هتخش. ايه ده الجو ده؟ عميد الكليه ما انا هدخل قسم العظم، قالوا لي غير لايق، هو عايزك معاه. ايه ده؟ والله العظيم دخلت اطفال. قلت له انا هدخل معاك اطفال بس عندي شرط بعد اذنك،
ممكن أعمل- اشوف عظام اعمل الاطفال. اعمل الرساله بتاعتي على الانجرز اللي بتيجي للاطفال المصابين، يعني عايز ادخل العظم فيها. اه قال لي اوكي، وعملتها فعلا على حاجه اسمها اوزجوت شلاتر، اللي هو التهاب عظمه النمو عند الاطفال الناشئين لغايه سن 12 سنه. ده ايه ده؟ قال بس لي يا ابني الموضوع بس غريب دي جدا. محدش بيعملها عندنا في الاطفال. قلت له خلاص يبقى ما تدخلش، ما دام محدش يعملها يبقى ما تدخلش. قال لي لا هعملها وانا طب هو موافق. كان عايزك ليه؟ بيحبني والله، وانا بحبه ايه جدا. حب ده؟ ايه ده؟ ايه الحب ده؟ لا لو كان بيموتني بقى وانا قاعد معاه في المحاضره، يعني مثلا كل شويه قوم قول يا باشا خلاص، يعني انت ما فيش انا بحبك، قوم جاوب لا بقى هو بيشتغل اديني. معايا يقول لي انت لازم تبقى 10 واحد هنا. لا كان مموتني خالص. خلص عليا، دخلت قسم الاطفال ده عشان يخلص عليا. اشوف هو اي خلص عيل عليا. ماشي بعد كده اديله على وشه. خلص عليا. بس بعد كده خلصت القصه والدنيا تمام الحمد لله. بعد كده عملت حاجه اسمها الدي بي تي، دكتور فيزيوثيرابي. انا تاني مجموعه في العلاج الطبيعي في مصر اللي واخد الشهاده دي. بعد كده سافرت انجلترا 2017، عملت مانيوال ثيرابي دبلومه الاولانيه، و2022 عملت في شيفيلد هارم يونيفرسيتي في انجلترا عملت الدبلومه الثانيه ده اللي هي من السنه اللي فاتت يعني. السنه اللي فاتت. تقعدوا تذاكروا انتوا طول الوقت؟ لا على طول بنقعد نقرا، وعلى طول نشوف ايه الجديد، وعلى طول يعني في المكتب عندي لازم في العياده في كتاب لازم تقعد تراجع على طول، تراجع الاناتومي، تفضل مراجع شايف العيان هيشتكي من ايه. كان عندي برضو الدكتور ده الله يرحمه، اتعلمت منه حاجات كتير قوي وانا صغير. قال لي تبقى مركز مع عيانك وهو داخل عليك، وبحاول تخمن هو هيشتكي لك من ايه. يعني رقبته ما بتتحركش، ظهره مش قادر يمشي، ركبته بيزق قبل ما عليه، يشتكي قبل ما لك. يشتكي تبقى محضر. بس هو فعلا انت لو فعلا لو تخيلتها ان انت لو دكتور فعلا بتاع علاج طبيعي، المفروض من المشية اللي قدامك هتجمع نوعا ما تعرف هو دلوقتي في عامل ايه حاجات غلط. كتير قوي دلوقتي عندنا في العياده بدات تجيب ريزلت جامده، ما بقتش تركز اصلا على الانجري. يعني مثلا بقيت اشوف الميكانيكس بتاعت جسمك هي انت اللي واقف ممكن تبقى ازاي عامله لك وكده. الانجري. يعني ممكن يبقى عندك بيلفيك تلت زي الاوستيوباثي اللي انت بتروحه، بس احنا عندنا برضو تكنيكس في الفيزيوثيرابي بالتمارين والمانيوال بتعدله. تشوف البلفس ما واقف ازاي، تشوف اللاين بتاع العمود الفقري في السباين معوج ولا مش معوج، في كيرف ولا ما فيهوش كيرف. الحاجات دي كلها بتفرق طبعا. فانت بقى انا الحاجات دي اتعلمتها في الدبلومه. ففي العادي كنا ما نفضل نعالج في الرقبه لغايه ما بتخفش، خلاص هنعمل ايه عنده ديسك. لكن دلوقتي لا، ممكن تعالج الرقبه عشان هي اصلا ما بتخفش. ليه؟ هي عندك حاجه اسمها فورورد هيد، حطك عامله كده بسبب ان العضلات شدها وقصيره جامد، فبتبتدي تشتغل على الفقرات الصدريه اصلا مالكش دعوه خالص بالرقبه اصلا. فبتبتدي تشتغل على لاين تاني خالص عشان يعمل لك حاجه اسمها بوستشر كوركشن. فيسمع في المشكله الاساسيه اللي هي ممكن تبقى اصلا المشكله كلها من البلفس، الحوض معوج هو اللي قلب لك اللاين كله. بس هو عامه فعلا بالذات بصراحه او يمكن انا عشان مركز مع الحاجات العلاج الطبيعي والحاجات دي حصل طفره كده فتره خلال مثلا 10 سنين اللي فاتوا، او يمكن يعني ما اعرفش فجاه بانت، ممكن تكون كانت واضحه بس احنا اتطورنا جامد قوي. بدانا نبقى ناس كتيره، وبدا الناس الكتيره تبقى متعلمه جامد، والدنيا بقت كويسه جدا. يعني أنا الحمد لله انا التيم اللي عندي مثلا في العياده، الدكتور بتاعي بتاع انجلترا بيجي مصر مثلا مرتين في السنه، بجيبه لازم يعمل لهم تريننج على طول، وبجيب ناس تقعد تعلمهم على طول، وفي ورك شوبس على طول، عشان هم لازم يبقوا ابديتنج، لازم يبقوا. انا لازم العيان بتاعي يخف، مش مهم يعني. طبعا مش هقول لك انا نرجسي يعني، ولا مش عارف هي بتتقال ايه، اللي انا مش عايز فلوس وكده، لا كل الناس عايز تكسب طبعا. بس انا مثلا لو انا قلت لك 12 سيشنز، انا نفسي تخف في 8. يعني انا عايز انت تجيب 3 4 وما اقعدش اخد منك 12 في 12 في 12. فانت لازم تقعد تشتغل على العيان بتاعك عشان يجيب نتيجه. ايوه، ما ساعتها هو هيطلع يقول يعني مثلا انا عندي الدكاتره اللي عندي بقيمهم بالفيدباك. يعني انا عندي بعد كل جلسه العيان بيطلع يكتب الفيدباك على السيشن، كويسه مش كويسه، يديها ريتنج. يعني مثلا من الحاجات اللي عندي في العياده 8 9 10 اوكي، 7 من 10 بيدوني يبعتوها لي على الواتساب. مثلا ده كاتب 7 من 10، اكلمه في التليفون وابعت له انا الدكتور ايه كذا، حصل؟ حضرتك ايه اللي مضايقك من الجلسه؟ لا اصل خبطوا عليا، انت عارف بقى شويه حاجات بقى. اصل انا ما ادانيش حقي النهارده في الجلسه. ليه؟ اداني نص ساعه مش 40 دقيقه. تمام، اسال هو ليه جاي نص ساعه، ليه عمل الجلسه في نص ساعه؟ هو جه متاخر، هو جه بقى متاخر تلت ساعه اصلا ولا حاجه. فهو الدكتور اصلا يعني احنا كان ممكن نروحك اساسا. وطبعا ممكن يبقى الدكتور غلطان، يعني مش بقول كده، اسباب مختلفه بقى كل طبعا. كيس بكيس بس يعني. لازم بقى نقعد نراجع بقى، يعني لازم عشان تحافظ على الكواليتي بتاعتك. طب وانت لو في حد دلوقتي بيسمعنا
وعايز يطلع يبقى دكتور علاج طبيعي، ايه الطريق اللي ياخده او ايه النصيحة اللي تنصحها له او ايه الحاجات هو اول حاجه لازم يبقى شاطر، يعني لازم يجيب مجموع كبير في الثانويه العامه عشان يبقى دكتور علاج طبيعي. عشان العلاج الطبيعي من الكليات القمه بتاخد مجموع كبير، فانت لازم تجيب مجموع جامد في الثانويه العامه عشان خاطر تعرف تدخل الكليه دي، او تجيب السكور بتاعك في الامريكان دبلومه او الاي جي او وات ايفر ايه. لازم تجيب السكور بتاعك كويس عشان يدخلك الكليه. بعد كده تدخل الجامعه، كده كده هتقعد تتعلم حاجات كتير قوي. بعد ما تخلص الجامعه لازم تعمل تريننج كويس جدا، ولازم تاخد كورسات كويسه قوي. لازم تعمل تريننج كويس وتعمل كورسات كتير، الموضوع هيفرق معاك جامد، وخصوصا في الحاجات اللي انت عايز تشتغل عليها. ما انا واخد بالي ان انت اصلا لما كنت بتحكي لنا قصتك ان انت قعدت فتره طويله وغالبا لحد دلوقتي ساعات كتير بتعملها، ان انت ممكن تعمل حاجات كتير ببلاش بس عشان عايز تتعلم، عايز طبعا. تحط نفسك في وسط المعلومات. لازم تتعلم، صح. ما انت لما بقيتش ابديتنج معلش. مثلا يعني هو مثلا باسل ممثل معروف، هيعرف العياده بتاعت الفيزيوثيرابي من عندي منين غير ان هو عارف ان الناس دي انا ما اعرفوش اصلا قبل كده، ويعرف ان الناس دي بتعالج كويس، بتشتغل بايديها كويس، عملت علاج طبيعي كويس، جرب مره واثنين وثلاثه مع الدكتور اللي عندي، استريح معاه، كمل معاه. يعني هو بيتعالج عندي من زمان، انا اول مره اشوفه النهارده، هذا حقيقي. بس طبعا يعني انا اعرفه طبعا وانا بتفرج عليه في كل حته. بس برضو يعني مثلا انا عندي الطب بحترمه جدا، يعني الطب ما بعتبروش ماركتنج جامد. يعني مثلا عمري ما كلمته في التليفون لو سمحت نزل لنا ستوري، بحس ان انا اكبر من الكلام ده. يعني مش هتفرق معايا عملتها او ما عملتهاش، الموضوع مش فارق معايا خالص. يعني مش عالجك عشان خاطر كده، انا عالجك عشان تخف. مع ان معلش انا اسف، الممثلين متعبين قوي، هسس جامد، هسس جامد. ليه بقى؟ بيخافوا بشويه، بيخافوا بزياده. يعني طبعا لعيب الكوره اكل عيشه في رجله. ده لا ده طب ما طبيعي احنا يعني. اكل عيشنا في وشنا. ده وانا حاجه اضربك بالبوكس. معرفش. انا بقول لك انا قصدي انتوا انا بدافع عن الممثلين. لا انتوا موسوسين شويه، يعني في شويه وسواس شويه يا عيني. لكن هو لعيب الكوره الموضوع بيختلف معاه شويه، ان هو خلاص هو لا ده مستقبله يعني لا يعني. كمان هو خلاص ان شاء الله هيخف، فالدنيا معاه هتخف. يعني انت بتطمنه. لكن هو مثلا يمكن برضه الاصابات بتختلف وكده، بس انا بقول لك يعني هو الموضوع كله مش الماركتنج بالستوريز ولا الماركتنج بالكلام ده، الماركتنج ان عينك يخف. يعني اللي انت عايز تقوله للناس اللي في نفس الفيلد ده، ان هم محتاج ان انت تفضل تركز قوي مع العيانين بحيث ان انت تشتغل على ان هم يبتدوا يتكلموا ويبقى هم دول التسويق بتاعك. بالظبط. ما تقعدش تركز في السوشيال ميديا وان انت لا، انت عايز يعني اهم حاجه نمره واحد ان هو ده الناس تقعد تتكلم عنك ويقعدوا يقولوا لبعض. اظهر شغلك وكل حاجه، بس انت برضه فيه مش كل حاجه لازم تتعمل. يعني مش كل حاجه ينفع تتعمل على السوشيال ميديا. طبعا. يعني مش شرط مثلا حد حاطط لي، انا حاطط مثلا او الدكتوره عندي حاطه البنت شويه ابر، فالبنت حطت الستوري. يعني الموضوع مش كده خالص. الموضوع لازم لما تيجي تعمله، يا اما تعمله حاجه بروفيشنال، مش يبقى على الفاضي وعلى المليان. مش تجيب حد عشان يعمل لك. طبعا الحاجات دي حلوه وكويسه، بس لو انت اصلا جامد ايوه طبعا دي حاجات مكمله، حاجه تزودك. لكن اهم حاجه امسك في عيانك بس، خلي عينك يخف وانت هتشوف الفرق. يعني انا لو عالجتك انت هتجيب لي 2 3، ده اكيد. لو عالجت كتفك هتجيب لي كتفين 3. ايه ده يا باشا، ركب كمان. شفت؟ والله هي الدنيا هتمشي كده. سلام. طب انا شايف علي معلومه اتصال. معلول ما اتصلش. طبعا انا مش هخلص الحلقه دي قبل ما اتصل من حد. احنا قاعدين بقى حتى عليه. لا اي حد تاني خلاص، لو اي حد تاني هو خلاص كده. ولا اكلم انا حد من نادي الزمالك. استنى قال لي انا اعرف انا حد. طب ما اتصلتش. طيب ما ممكن يبقى نايم برضه، عندنا تمارين وكده. صح. بس احنا في الاجازه دلوقتي. طب ممكن تكلم مانويل جوزيه. انت هتجيبه لك منين ده؟ طب اسامي، قولوا لما لي انا المشكله اسامي اللي انت برضه. دي مشكله كهربا احنا الاثنين كهربا. ميح. ما بقول لك على في حاجه، الكورة. هو كده ولا كده الساعه 12، فهم اكيد هم هيكون نايمين. كانوا ناموا. طب ماشي. طبعا. طب بمناسبه ان الساعه 12 يا جماعه، نحب نقول كل سنه وانت طيب يا دكتور. لا وريها للكاميرا، وريها الكاميرا قبل ما ترد. علي. يلا رد بقى على السبيكر. لا مش هرد على السبيكر، هرد في العادي في الاول. ماشي يا كابتن لولو، عامل ايه يا حبيبي؟ استنى عشان انا دلوقتي بعمل بودكاست كده على اليوتيوب، وكنت متراهن معاهم ان انت مش هتتصل. عارف كان فاضل 5 دقايق في الحلقه والحمد لله كسبتنا الرهان يا لولو. بس كده الحمد لله. ليك عندي هديه لما اشوفك بكره.
بس شفت. طب نسلم عليه بس، طب هما عايزين نحطه على يسلم السبيكر. الاستاذ باسل ازهر الممثل، ويعني عايز يسلم عليك. ازيك كابتن علي؟ مساء الفل، اخبارك ايه؟ صباح الفل يا كوتش، اخبارك ايه؟ كله تمام. انا بس كنت محتاج اسمع النبره عشان اتاكد، بس عشان الرهان ده اصله على كتير. لا انا هو. منورنا يا كابتن والله. ربنا يخليك، ده نورك والله. خلاص رفعت راسي يا لولو. ابقى قسم بقى اللي طالع بالنص مع ان الدكتور. شاء الله ان شاء الله يا عم. ماشي يا كوتش، ربنا يخليك ربنا يخليك. مع السلامه. ويكسب الرهان. رفعت راسي يا كابتن علي يا معلول. انا هعمل لك 15 جلسه بكره بعد ما نرجع من الاجازه. 15 جلسه ببلاش. لا ما هو كده بيعمل ببلاش بالظبط. هم جايبيني في النادي. بص يا دكتوره بقى، قول لي. ده التيشيرت بتاع البودكاسترز، أوكي. ده اللوجو بتاعنا، الاهرامات والقلب. احنا دلوقتي هنعتبرك كانك انت لعيب الكوره، ماشي وهتمضي عليها. اوكي. واحنا في اخر يوم في السوشيال ميديا، في اخر يوم في الاسبوع بنكتب سؤال له علاقه بالحلقه، اوكي. واللي بيجاوبه صح بنختار منه، من اللي بيجاوبه صح، وبنبعت له التيشيرت دي هديه ممضيه منك. حلو قوي. تمام. ماشي. فايه هنعمل بقى زي، عارف بقى لعيبه الكوره بيمضوا ازاي طبعا، صح؟ طبعا. بمسكها لك انا كده أبدأ في النص. زي ما انت عايز. يوم عيد ميلادي. يوم عيد ميلادك. نورتنا يا دكتور، وبجد عايز اقول لك من قلبي، انت من ألذ الدكاتره. والله العظيم انا مش فاكر من ألذ، بجد انت تقريبا ألذ دكتور انا شفته في حياتي. ربنا يخليك. دي والله بجد العظيم حقيقه. دمك خفيف جدا، انا متاكد ان لعيبه الاهلي بيعشقوك. الحمد لله. انا اتعالجت معاك، وانا عارف ان انت قد ايه راجل جامد جدا بجد، وهو ان شاء الله لا انت خلاص هيتعالج معاك، عشان عندنا مصاب وعندنا رهان. وعندنا رهان. مثلا اتفرج ماتش عندك. هيعمل موديلنج، هيعمل لك موديلنج قدام العياده بس. احنا قلنا خلاص بالسليب، يمشي بالسليب، كتفي كويس، كتفي كويس، بالسبيدو وانا بعمل هيدروثيرابي. بالظبط. نورتنا يا دكتور. بصراحه انا اتشرفت بيكم. حب الطفوله، العشق ده اكتر حاجه خلتني بني ادم. بموت فيه. نهاية حزينة للمستقبل اللي ما كنتش عايزه. يا ساتر. دي خلاص، يا رب تبقى بالليل. لا ده الزغلول الكبير ده حبيبي ده.